واش هذا هو الجروب الخدام ياك؟ وي هذا هو الجروب اللي خدام. السلام عليكم. وعليكم السلام أستاذ. صافا كلشي بخير؟ هاني الحمد لله. كتسمعوني دابا ياك؟ ها أستاذ. الو غادي نجرب دابا عاوتاني بحاجه اخرى. واش تسمعوني؟ صدرك كنسمعوك دابا مزيان. السلام عليكم. اش كاين شي واحد كيسمع ولا ما كيسمع حد؟ كنسمعك أستاذ كنسمعك. ايوا الحمد لله. مشكل هذا التخربيق تاع والو. صدرك كنسمعو ولكن اوكي. ماشي بحال سيتي ان الاول. بروبليم الصوت ما تكنيك واضحش الشباب. مزيان. داكوغ شو ديزولي. سيتي ان بروبليم تكنيك اللي خارج على الاراده نتاع الشعب اللي هو انايا اللي كنمثلو. داكوغ سي بروبليم دو كونيكسيون زائد بروبليم ديال الماتيريال. مي جو سوي فريمون ديزولي. داكوغ جو سوي فريمون ديزولي. دابا اون فا كومونسي ان شاء الله لا سيونس نتاعنا. اوكي. الوغ في كنا حبسنا البارح. دونك البارح on a fait beaucoup ديال choses دي زيليمون اللي شفناهم سورتو في لي استراتيجي ديال دو بري. داكوغ شفنا لو طابلو اللي كيهضر على لي هوس ولا بيس ديال دي بري، لي ريزون بوركوا اون يوتيليز لا هوس ولا لا بيس ديال دي بري اي لي افونتاج recherchés soit au niveau نتاع la hausse ولا نتاع la baisse les prix. شفنا aussi donc les prix différents. Les prix différents, pourquoi les entreprises ils offrent des prix différents. Donc les raisons pour lesquelles ils font. Je fais aussi les prix ils peuvent être établis en fonction des éléments, en fonction qui me le prix, pardon, le produit, la période d'achat, le canal d'achat. Et je vais plus des informations au niveau de yield management. D'accord. Donc le yield management. Donc je vois yield management. Yield management il y a la technique, d'accord, du marketing. Technique du marketing. La technique du marketing, bien sûr, l'objectif c'est maximiser les ventes. Ok. Alors باش يكون عندنا اليلد مانجمنت باش ندير واحد نقدر نقولوا ندير واحد البتي ريزومي باش اننا غادي نختموا هذا سميتو. دونك شنو تيكون عندنا اليلد مانجمنت؟ باش يكون عندنا اليلد مانجمنت دونك ضروري انه خاص يكونوا عندنا مجموعه تاع دي زيليمون. دونك اليلد مانجمنت كيساوي شنو عندنا؟ كيساوي عندنا لو نو شو. نو شو كما شرحنا البارح. دونك شنو هو النو شو؟ هو ان كليون. داكور. ان كليون qui a réservé, d'accord, sans consommer. D'accord, qui a réservé sans consommer. Donc client, d'accord, qui a réservé et qui a payé. D'accord, réservé slash ok نحيدو حنا réservé باش تعطينا المعنى نتاعها. Donc qui a payé, d'accord, sans consommer. يعني ريزيرفا وخلص ولكن ما جاش ما حضرش. داكور. اولا كنسميوه ان كليون qui s'est pas présenté. واحد الكليون ما جاش. اوكي. دونك عندنا اليلد مانجمنت هو نو شو. نو شو اللي هو ان كليون كي باي سون كي فا ا كونسومي. داكور. كنزيدوا عليها شنو كنزيدوا عليها؟ كنزيدوا عليها لاست مينوت. لاست مينوت هي واحد لا فورميل ولا واحد لا تكنيك اللي كنستعملوها. شنو هي لاست مينوت؟ لاست مينوت هما ديك كليون اللي كيجيو في اخر لحظه. داكوغ. اللي كيجيو في
اخر لحظه. دونك اش كنديروا حنايا عندنا هنايا وبيان سور خاص يكون عندنا زائد ان سيرفيس. دونك yield management خاص يكون عندنا ان كليون نو شو qui a payé, d'accord, et n'a pas consommé. زائد ان هذاك الشيء هذاك لا تكنيك اللي كنديروها في لاست مينيت يعني في اخر دقيقه, d'accord, زائد لو سيرفيس اللي كون فو فوندر, le service qu'on veut vendre, d'accord, ou le service vendu. Donc une fois que تجمعوا هاد les trois éléments شنو كيعطيونا؟ كيقول là on peut appliquer la méthode ديال yield management اللي هو yield management. l'objectif نتاع yield management شنو هو؟ donc c'est maximiser le chiffre d'affaires. Alors yield management l'objectif نتاعو c'est quoi? c'est maximiser le chiffre d'affaires. كما قلنا البارح كيكون ان كليون عندنا كي بايي لو سيجور نتاعو في لوطيل مي لي با فوني كيعيط علينا في لاست مينوت كيقول لكم انت ما غاديش نجي, حنا ما تنعوضوهش. وهاد القضيه نتاع التعويض تاع لو رومبورسمون من بعد ان شاء الله في ان اوتر موديول اون فا بارلي على شنو هما لي كونديسيون. مي ما كيخلص وما كيجيش, كيجي عندنا ان كليون في اللاست مينوت. هذاك لو سيرفيس اللي كنا فوندو عند لو كليون كي بايي وما تكونسوماش, داكور, كيس كون فا فير في اللاست مينوت؟ اما كنبيعوه بنفس لو بري نتاعو, ولا اون فا اجوتي ولا اون فا اوغمونتي لو بري, كنديروا له هوست ديال لو بري نتاعو, داكور, او لا كيس كون في, او لا اننا كنعطيوه كازي غراتويتمون شبه غراتوي. كما قلنا داك الحاله نتاع دوك الاشخاص اللي جاو لوطيل عطيناهم 3 ايام غراتويتمون و4 ايام ils vont payer. مي لوطيل راه رابح داك لا شومبر راه حنا بعناها حنا مخلصين فيها, دونك الا عطينا غراتويتمون كيلكو جور باش الكليون غير يحس بانه الي فالوريزي. وسورتو الا جات في داك ليكزومبل اللي عطيتكم مثلا داك الكليون اللي هو مثلا يلاه ils vont se marier او بداك المناسبه تقولوا للكليون مبروك عليك انت هو الكليون رقم مليون, عندنا انت الكليون نيميرو مليون. وي مزيان. وي الصدر ما كنسمعوش مزيان, الصدر كيتقطع. راه سي بروبليم مادموزيل ديال لا كونيكسيون, راه سي با دو مون بروبليم. لا أستاذ, الصدر كتقرب وقيلا حدا البوق أو السد, يا إما كيتنقص يا إما كيتجهد. مرة كيتنقص مرة كيتجهد, يعني خاصني نغوت بالجهد. لا أستاذ, حيت الطريقة الأولى اللي كنتي داير كان حسن. داكوغ لالا, الأول فاش اوكي, سولتينا. غادي نعاود نزيد نجهد الصوت نتاعي بزاف. اوكي, j'espère que vous allez m'entendre bien. Merci beaucoup pour les remarques à mademoiselle Fatima Zahra Oujino. Alors j'ai dit donc كيما داك ليكزومبل اللي عطينا هو داك الحاله نتاع دوك لي كليون اللي جاو عندنا وقلنا لهم نتوما مبروك عليكم لو مارياج و ان كوبل يلاه يفان دو سو ماريي, عطيناكم كادو نتاع المارياج. هذا كحل. حل ثاني كيجي كيما قلنا كيجي كليون بحال هكاك تنقول لهم مبروك عليكم نتوما الكليون رقم مليون, ولا نتوما الكليون رقم 100,000, ولا نتوما الرقم 500,000, او لا نتوما بهذه المناسبه ولا بون ريزون كنعطيوك واحد الحاجه اللي هي غراتوي مي تو باي لو ريست. كيما قلنا في ان سومين كنعطيوك 3 جور غراتوي و لو ريست tu vas le payer. مع العلم ان هذيك لا شومبر راه تخلصات, ديك لا شومبر حنا خلصها ان كليون وما جاش, دونك راه حنا رابحين فيها. دونك شنو كنديروا؟ كنزيدوا نربحوا دو بلوس. اش كتسمى عندنا سي ماكسيميزي. شنو هي ماكسيميزي؟ دونك هو tu cherches le maximum ديال البروفي, tu cherches le maximum ديال لو بروفي ولا ديال لو شيفر دافير. لو بروفي هو الربح بيان سور. عندنا les modulations du prix de base. Les modulations du prix de base. D'accord? Donc, شنو هي modulation تاع البري دو باز؟ موديول جايه مودولي هي اننا كنقادو كنديروا بحال كنديروا في ان مول, داكور, كنقادو واحد لو بري. اوكي, دونك ناتور دو مودولاسيون et le raison de la modulation. Donc شنو هما لي مودولاسيون اللي عندنا؟ كي عندنا ريدكسيون تاع البري, وعندنا بري اللي هو بروموسيونيل, وعندنا ماجوراسيون du prix. D'accord? Donc, هادو هما les 3 types ديال la modulation. Je vais vous expliquer وغتفهموا شنو كنقصدوا بهاد المودولاسيون exactement. D'accord? اوكي, دابا نيت عندنا كيكون عندنا ان بري, تيكون عندنا ان بري اللي معروف مثلا 100 درهم تاع واحد لو برودوي, او لا اون شومبر كنبيعوها ب 1000 درهم. داكور, اون شومبر كنبيعوها ب 1000 درهم. تفهمنا؟ هذا هو لو بري دو باز, بري انيسيال, بري دو فونت اللي هو دو باز. اوكي, دونك كنديروا حنا اون مودولاسيون. هاد المودولاسيون اش كنديروا؟ اما كنديروا ريدكسيون دو بري, كنقصوا الثمن, داكوغ, او لا كنديروا ان بري بروموسيونيل تاع لا بروموسيون.
ماجوراسيون ديال البري هذه بوحدها وهادو بجوج كيتشابهوا دونك علاش باسكو عندنا ريدكسيون ديال البري وعندنا بري اللي هو بروموسيونيل بري بروموسيونيل كنقصدوا به بانه الثمن كيكون ناقص ريدكسيون تاع لو بري الثمن كيكون ناقص مي لا ديفيرونس بيناتهم سي كوا لا ديفيرونس بيناتهم سي كوا هما بجوج le prix qui compte moins. Mais c'est quoi la différence بيناتهم puisque les prix qui comptent moins alors là عندنا deux désignations ou deux opérations جوج العمليات alors بحال كنديروا حنايا la réduction تاع le prix donc كنديروا ce qu'on appelle le rabais ou la remise ou le ristourne ou l'escompte ou autre réduction d'accord donc هذه كنديروا réduction تاع le prix mais باش يكون عندنا réduction تاع le prix خاص يكون عندنا بعض les conditions d'accord يكون عندنا بعض les conditions كما غتشوفوا عندنا هنايا شنو غنهضروا على produit غنهضروا على produit d'accord على produit donc on va expliquer avec produit on va donner des exemples au niveau تاع les services OK alors réduction des prix هي première modulation donc عندنا ce qu'on appelle le rabais هو نوع نتاع الريدكسيون كنقصوا البري هادو كلهم غابي ريميز ريستورن اسكومبت ريدكسيون داكور اوفر سبيسيال اوكي عندنا بروموسيون اش كتسمى عندنا هذه كتسمى عندنا سي ريدكسيون تاع البري يعني الثمن دو باز كيكون اكس مثلا الشومبر 1000 درهم حنا كنبيعوها واش ب 900 درهم ولا ب 800 درهم ولا ب 500 درهم ولا ب 700 درهم ولا نعطيوها حنا كاع فابور ما عندناش مشكل داكور مي il faut juste qu'on va comprendre بان هادو ce sont des prix اللي كيكونوا اقل كيكونوا ناقصين تفهمنا تيكونوا ناقصين اوكي alors la première des choses la première ديال les réductions هو le rabais quand le produit livré n'est pas conforme quand le produit livré n'est pas conforme ça veut dire جبتي مثلا دابا طلبتي تا كوموندي ان برودوي داك البرودوي تا كوموندي البرودوي اكس داكور جاك ان برودوي ايغريك ولكن اكس اي ايغريك في الفونكسيونمون تاعهم في لي بوزوان تاعهم كيحققوا لنا نفس لو بوزوان داكور غير واحد دو كاليتي سوبيريور ولوتر دو كاليتي موين واحد البرودوي اللي كوموندي انت عنده لا كاليتي اللي هي سوبيريور وهما صيفطوا لك الكاليتي اللي هي موين اقل من الكاليتي اللي طلبتي نتايا دونك الوغ كون tu étais livré بحال ليفراوك بحال وصلوا لك البرودوي نتاعك قلبتي لقيتي سي با دو لا ميم شوز سي با دو ميم برودوي اللي تا كوموندي دونك الوغ لو برودوي il n'est pas conforme لو برودوي n'est pas conforme عندك جوج حالات اما انك انت كترجع ليهم داكوغ داك البرودوي سورتو الا كنتي في مدينه اخرى بعيده ولا كنتي في دوله واحده اخرى بعيده دونك كترجعوا لهم شنو كيتكلف بالمصاريف ديال الروتور لونتربريز اللي صيفطات لك باش غادي سورتو واحد البرودوي الا جبتي لي انا غير واحد البرودوي صغير ماشي مشكل ايماجين عمرتي لي انا طلبت انا كنبيع وكنشري في دي برودوي وطلبت منك واحد البرودوي جبتي لي الرموك ديال السلعه ديال داك البرودوي انا طلبت البرودوي اكس وانت جبتي لي ايكغيك دونك انت باش غتجيب داك البرودوي راه تقام عليك بجوج المليون 3 مليون تاع الترونسبور مثلا من كازا حتى للداخله اوكي ولا اكثر كاع في الثمن الله اعلم الوغ غادي تقام عليك الترونسبور ديال لالي وتقام عليك الترونسبور نتاع الروتور وعاود تصيفط لي عاوتاني تقام عليك الترونسبور ديال لالي وديال الروتور يعني غيتقام عليك بزاف ديال البري دونك اش كدير انت في هذه الحاله هذه لونتربريز اللي صيفطت لنا البرودوي كتعترف بالخطا نتاعها ويفا نو فيغ ان غابي كدير لك ودي اسمع دونك الا قبلتي داك لو برودوي غادي نقصوا لك الثمن غيولي القد والقد مثلا من 1000 درهم غادي يولي لك واحد 600 درهم او لا 500 درهم داكا دونك هما كيضربوا الحساب كيلقاو راسهم خاسرين واش المشكل نتايا انا لو كليون اللي كومونديت نو المشكل نتاع من نتاع لي بيرسون اللي صيفطوا لي السلعه نتاعي هما اللي ما احترموش لي كونديسيون اللي تفاهمنا عليهم هذه او نيفو نتاع البرودوي او نيفو نتاع السيرفيس داكا كنجي انايا ان كليون السلام عليكم الو لوطيل اي مرحبا جو فو اون شامبر اي مرحبا كيل تيب دو شامبر فولي جو فو اون شامبر دوبل داكا شنو هما لي فيو اللي عندكم عندنا فيو مير عندنا فيو جاردان عندنا فيو بولفار عندنا فيو اكس عندنا فيو ايغريك داكا s'il vous plaît انا جو فو اون شامبر double, d'accord, avec balcon, d'accord, avec vue mer, d'accord. كاين اوتيل ريسبسيونيست كيعمر داك الشيء، داكور. نهار كنجي انايا لا شومبر نتاعي ما كنلقاش داك الشيء باش شريت. انا بغيت شومبر اللي هي دوبل فيو مير افيك بالكون ومن حقي باسكو جي كوموندي راه خلصت الثمن تاعها. كنجي كنلقى انا عندي اون شومبر دوبل فيو بولفار، واحد لا فيو اللي ما طلبتهاش، داكور. علاش؟ باسكو لي شومبر نتاع فيو مير كلهم عامرين،
كنجي لعند لا ريسبسيون كنقول له عطيني لا شومبر نتاعي، تيقول لي دي لا شومبر نتاعك، كنقول له ودي انا جي كوموندي جي دوموندي جي ريزيرفي اون شومبر فيو مير، انت عطيتيني اون شومبر فيو بولفار، هاد الشومبر فيو بولفار الثمن تاعها يكون اقل. داكور الوغ انا هنايا جو سوي انساتيسفي، كيسكو فوز الي فير؟ بيان سور هو في هاد الحاله هو اللي خاطئ، غيشوف الفيش دو ريزيرفاسيون غيلقى فريمون داكشي اللي تنقول انا جي دغوا. Alors, qu'est-ce qu'il va faire? Il va me faire un rabais. Par exemple, la chambre de 1000 dirhams, il dit monsieur, regarde, la chambre, حنا اللي خطأنا غنخليها لك 500 dirhams. D'accord? Mais tu vas passer aujourd'hui et demain. Oui? ماشي شنو كتقصد بالغابة في هذا السياق هذا؟ هاني كنشرح لك دابا. D'accord? Alors, بحال غادي يجي الكليون كوم جي دي، غادي هو طلب الشومبر اللي هي فيو مير، عطيتي انت فيو بولفار، غادي يقول لك انا طلبت ليك ها الكونطرا اللي بيني وبينك، فوالا الريزيرفاسيون كو جيك في، انت عطيتيني واحد البرودوي ولا واحد لا شومبر ماشي داك الشيء اللي بغيت انايا، وغادي يقول لي مسيو دونك اون فا فو فير ان رابي، فوز الي اكسبتي هاد لا شومبر فيو بولفار. داكور غيدخل يقلب في السيستيم نتاعو ويخربق وداكور وبغي يسكتني، وانت الا وقع لك بحال هكا غتبغي تسكت الكليون. D'accord? Tu dis, monsieur, on va vous trouver une solution. Mais la solution, ce n'est pas pour aujourd'hui. C'est pour demain ou après-demain. Il y a des clients qui vont sortir, qui vont quitter l'hôtel. D'accord? Radi va s'excuser tout d'abord. On est désolé, monsieur, le dérangement. On est désolé de la maison. D'accord? On est désolé. On a كنتحملوا المسؤولية نتاعنا. خصو يعتذر يبين بأنه هو الفوتيف parce que c'est pas de ma faute, on a le client. D'accord? Le réceptionniste va s'excuser au nom ديالو هو au nom ديال l'hôtel ماشي بسميتو هو، يقول لنا عبد القادر كنسمح لي انا سميتو نو، حنا اون اي طونك اوتيل اون اي ديزولي مسيو. زيد كنقول لي انا كيسكو فوز الي مو دوني، اشنو البديل؟ عطيني انا شي حاجه. واش انا جاي من روسيا نجي عندك لهنا وتكذب عليا نتايا؟ فين انا غنمشي؟ انا جو سي با فين غندير لك سكوندال تما. انت اوني طونك ريسبسيونيست غتبغي تكالميني، ما تبغيش دير فضيحه. داكور غتقول لي ودي مسيو regarde vous allez accepter la chambre اللي هي في بولفار temporairement aujourd'hui et demain. Dès que le client la chambre X il va quitter sa chambre, on va vous mettre là-bas. Et ومن بعد انا شنو ربحت انايا؟ انا باغي نستمتع بلا بحر من النهار اللي غنجي غنضيع يومين من حياتي بلا بحر ولا؟ غادي يقول لك نو مسيو on va vous faire un rabais, on va vous réduire le prix. D'accord? On va vous réduire le prix. D'accord? نتاع لا شومبر، لا شومبر الا انت كريتيها ب 1000 درهم حنا غنحسبوا لك داك لا شومبر 500 درهم، حنا غنخسروا، ما عندناش خساره باسكو لا شومبر راه بنينا رجعنا ربما فلوسها. داكور مي باش نغطيو على داك ليغور، جو دي بيان نغطيو على ليغور اللي درنا. داكور شنو هي ليغور اللي درنا؟ هو انني انايا انت ريزيرفيتي اون شومبر اكس وانا عطيتك اون شومبر ايغريك وانا الريسبسيونيست الفوتيف. دونك لو غابي كنعطيوه في هذه الحاله الاولى كنعطيوه ا كوز d'une erreur ولا de non conformité ديال لا كوموند ولا ديال لا ريزيرفاسيون، كنعطيوك غابي. وغابي في هذه الحاله هذه هو ريدكسيون تاع البري ناتج عن خطا ديال هذيك لونتربريز اللي باعت لنا لو برودوي اولا هذاك لوطيل ولا هذيك لونتربريز اللي باعت لنا لو سيرفيس اللي هو كونتر ولا ضد ولا كيختلف على شكون كوموندي ولا شكون ريزيرفي. سي بون دونك سي لو غابي. اوكي عندنا لو غابي دوزيام تيب نتاع لو غابي اللي هو توجور سي ريدكسيون تاع البري. داكور غابي هو بيان سور سي اون ريدكسيون تاع البري مي سيت فوا لا سولون لا سيزون، سولون لا سيزون. داكور هاد سولون لا سيزون هادي دونك انت مثلا نشوفوا لي برودوي. داكور اوكي عندنا مجموعه نتاع دي بيرسون عندنا في الماروك ولا بارتو دو لو موند اشنو تيديروا؟ كيشريو لي برودوي ديال لا سيزون جاي كيشريو في السيزون العكس. سورتو مثلا كاكزومبل عندنا مثلا او نيفو نتاع دي زابي، الناس اللي كيبغيو يتقداو الحوايج نتاع الصيف كيتقداوهم في الشتاء. بوركوا؟ باسكو اول حاجه ما كتكونش لا دوموند ولو كليون ولا لو فوندور شنو تيكون عنده ستوك وكيبغي ليكيديه وكينقص لو بري باش انه يليكيدي. بوركوا؟ باسكو الا بقى توصل لفصل الصيف الجاي شنو غيدخلوا دي زوتر موديل، غيدخلوا دي زوتر برودوي، غيدخلوا دي زوتر فورم، غيدخلوا دي زوتر كولور. شنو خاصو يدير؟ خاصو يليكيدي لو ستوك. داكور كيتسمع عندنا حتى هذا غابي. مي الغابي الاول هنا عندنا درنا لك يا با دو كونفيرميتي، لو فوندور هو اللي خطا كيبغي يعوض لو كليون عن طريق ينقص ليه الثمن. هنايا كنقصوا لك الثمن عن طريق لا سيزون، داك البرودوي ما كيتباعش في لا سيزون تاعو، كيتباع في واحد لا سيزون اللي سالات او لا حتى لا سيزون اللي غتجي غيبقى ليه ستوك غادي يحاول
يبيعوا بيان سور. كوم جي دي مادموزيل امينه سوا غابي سوا غوميز سوا ريستورون سوا اسكومت هما ريدكسيون تاع البري، كنقصوا الثمن غير كل حاجه كتحط في بلاصتها. داكور ماشي كنقولوا دي بروموسيون ديال البري راه هي اللي كاينه، وي كاينه بروموسيون ديال البري ولا ريدكسيون تاع البري، ولكن كاين كل حاجه كتسمى في بلاصتها. اوكي عندنا مثلا غوميز، اون غوميز شنو هي اون غوميز؟ سي ريدكسيون تاع لو بري، كنقصوا الثمن. مي وقتاش كنديروا الغوميز؟ وقتاش كنديروا الغوميز؟ غوميز سولون لي كونتيتي فوندو. مثلا جيتي انت عندك طلبتي اون شومبر كنحسبوا لك ب 1000 درهم، ولكن طلبتي ليا 30 شومبر غادي نقول لك داكوغ في هذه الحاله هذه عندك غوميز نتاع 30%. بوركوا؟ باسكو شريتي الكونتيتي. داكوغ مشيتي شريتي شي حاجه شي برودوي، شريتي واحد البرودوي كتشريه بالثمن، شريتي مجموعه واحد الكونتيتي يعني بالجمله، بمعنى اخر بالجمله الكونتيتي كنقصدوا بها بالجمله، شريتي اون غروند كونتيتي كنديروا لك اون غوميز. داكوغ كنديروا لك اون غوميز على حسب الكونتيتي، ما حد الكونتيتي كتكون كثيره، ما حد الغوميز كيكون بيان سور حتى هو كبير، بورسونتاج تاعو كيكون كبير. عندنا لو ريستورن. Le ristourne en fin d'année selon le chiffre d'affaires réalisé durant l'année اللي هي écoulée. Donc ristourne حتى هي réduction نتاع des prix، réduction نتاع des prix، mais وقتاش كنديروها في la fin d'année. اش من fin d'année؟ واش راس العام؟ non، fin d'année d'exercice في الكونطابيليتي نتاعنا. داكوغ كنديروها fin d'année نتاعنا، بمعنى اننا كنشوفوا لو شيفر دافير رياليزي. الا كان لو شيفر دافير رياليزي اللي هو كبير تبارك الله مزيان داكور، ومازال عندنا ستوك وبغينا نجددو في لو برودوي نتاعنا، كيس كون في؟ كون في دي ريستورن. داكور كان لو شيفر دافير نتاعنا مازال ما وصلناش للوبجيكتيف اللي بغينا ومازال عندنا ستوك، كنديرو دي ريستورن بور كون فا بوسي لي فونت. on va pousser les ventes باش غندفعوا بالمبيعات نتاعنا، باش غادي نكثروا المبيعات نتاعنا، باش غادي نبيعوا اكثر. داكور كتسمى عندنا سي ريستورن. مي روغارد راه خاصو يكون في الفان داني ديال ليكزيرسيس، والفان داني كنقصدوا بها فان ديال ليكزيرسيس. شنو هو الاكزيرسيس؟ ليكزيرسيس كونطابل، هادشي تنوصل للموديول دو كونطابيليتي غنهضروا عليه مزيان. مي الفان داني كونطابل اللي كتكون غالبا كتكون شهر 12 بيان سور. داكور دونك تو لي زونتربريز كيبغيو يحسدوا الكونطابيليتي نتاعهم باش يعرفوا لو شيفر دافير نتاعهم رياليزي واش رابحين ولا ما رابحينش، كيديروا البيلون، كيديروا السي بي سي، كيديروا الكونت ريزولتا. هادشي كامل غادي نشوفوه ان شاء الله. دونك اش كيديروا؟ اما وصلوا لواحد الهدف اللي هو كبير حققوه، مثلا حنا بغينا ندخلوا مليون تاع الدرهم، صدقنا ودخلنا مليون ونص ولا 2 مليون تاع الدرهم، يعني لوبجيكتيف نتاعنا فتناه. دونك اش كنبغيو نديرو؟ كنبغيو اننا بحال كنجازيو دوك لو كليون تاعنا، بحال اللي كنبغيو اننا نربحوا بلوس دو بار دو مارشي، بحال اللي كنبغيو نربحوا بلوس دو كليون. اش كنديرو؟ كنقصوا الاثمنه باش اللي كيديروا لو ستوك وحنا راه حنا رابحين رابحين رابحين. وجي دي بيان ما كنبيعوش بالخساره، توجور كنقصوا، كنديروا ريدكسيون تاع البري او نيفو تاع لا مارج بينيفيسيير نتاعنا. اوكي عندنا اسكومت. ليسكومت حتى هو ريدكسيون تاع البري، مي هاد ليسكومت هادي علاش كنديروها؟ سي اون باي رابيدومون او لا ايميدياتمون. سورتو الناس اللي كيشريو اللي كيتعاملوا مع الشركات كتمشي كتكوموندي واحد المجموعه نتاع دي برودوي، تيقولوا لك واش بغيتي تخلص كاش او لا أو كاش اسبيس او لا باغ شيك او لا باغ يعني كريدي. كتقول لهم مثلا دابا خديتي واحد لي برودوي فيهم 30000 درهم، كتقول لهم ودي 30000 درهم قسموها لي عافاكم على 3 موا، يعني شاك موا نبقى نعطيكم هاد لو موا نعطيكم 10000 درهم، لو موا بروشان 10000، لو موا دابخي 10000 درهم غتعطينا 30000 درهم في التوتال. داكوغ هنا ما غينقصوا لك والو، ما غينقصوا لك حتى شي حاجه. مي اون فوا غتجي تقول لهم اعطيوني الصاله القد والقد شحال الثمن 30000 درهم، داكوغ بسم الله كاش، غادي يقول لك اسيدي مادام انك انت خلصتي لينا كاش اي سور بلاص اي رابيدومون اي ايميدياتمون vous avez un escompte. vous avez un escompte ديال شحال؟ ديال 10%. غينقصوا ليا مثلا واحد 3000 درهم sur place, حيت غنخلص sur place. Pourquoi? Parce que les entreprises pour qu'ils vont encourager les fournisseurs نتاعهم ولا لي كليون تاعهم باش انهم يخلصوا sur place، اش كيديروا؟ كيعطيوهم دي زيسكومب، كينقصوا لهم ان بو نتاع لو بري، واحد البورسونتاج الى الكليون خلص sur place. الى الكليون خلص يعني من بعد واحد المده
كنحسبوا لك الثمن اللي هو اصلي داكشي تفاهمنا عليه كيبقى البري هو مي الا خلصتي سور بلاص حنا كاونتربريز شنو كنضمنوا بان حنايا عندنا الليكيد دخلوا لنا الفلوس سور بلاص برومييرمون اي دوزيامون عندنا باش نحركوا حتى حنا باش نشريو دي زوطخ برودوي نعاودوا نبيعوهم مي الا عطيتك باغ كريدي يعني انا غادي نساين وتقدر ربما راه غنديروا بيناتنا كونطرا وغنتفاهموا والقدا والقد في الشهر وهذه مي كاين عندنا حالات مثلا دابا ايماجين معايا معنا الحاله نتاع كورونا دابا داكوغ ومجموعه نتاع دي زونتربريز اللي واقفين واحلين بوركوا باسكو كيبيعوا عند لي كليون تاعهم باش كيبيعوا لهم باغ دي كريدي بمعنى ماشي كريدي من لا بنك نو ولكن باغ دي تريت شوف انا شريت عندك القدا والقد كل شهر نعطيك القدا والقد في 3 شهور ولا في 6 شهور نخلصك داكوغ الوغ باش نحافظ انا على الكليون تاعي كندير بحال هكاك الوغ كاين دابا في كورونا شنو وقعنا مجموعه تاع الحالات بان الشركات قربوا يعلنوا الافلاس نتاعهم بوركوا باسكو انهم بقاو كيعطيو لي كليون تاعهم انهم يخلصوا باغ دي كريدي الوغ لي زونتربريز باش ييفيتيو دوك المشاكل اللي هي مستقبليه الحاجه اللي ما كنعرفوش حنا اللي في علم الغيب اش كنديروا تنقول كنبروبوزيو لك كنقول له شوف مسيو لو كليون سي تو فوز الي بايي مانتونو خلصتينا مانتونو عندك ان اسكومب دو 10% وإلا خلصتينا باغ كريدي غتخلص البري اللي هو توتال تفهمنا عليه دونك هنا سي انكوراجي لي كليون بور بايي بواحد الثمن اللي هو اقل ارخص شويه زائد حنا كنضمنوا ما يوقعش لنا دي بروبليم ابري اي بلوس كلشي رابح فينا داكوغ دونك هادو غابي ريميز ريستورن اي اسكوم عندنا اوتر ريدكسيون كون لو كليون برون ا سا شارج سيغتان فونكسيون داكوغ عندنا دوطر ريدكسيون باغ اكزومبل اي مالوغوزمون مادموزيل مسيو دابا اغلب الحوايج اللي عطيتكم دي زيكزومبل تاع البرودوي بوركوا باسكو ما كيدخلش فيها لي سيرفيس بزاف داكوغ الوغ عندنا مثلا انت تاشتي ان لي شريتي واحد البلاكار شريتي بلاكار ديال الخشب داكوغ داك البلاكار شريتيه في كارطون توم محلول مصوب مقاد في كارطون نتاعو الوغ كنقول لك مثلا البلاكار كيدير 5000 درهم داكوغ 5000 درهم تيقول لك ايه واش نوصلوه لك للدار لا واش حنا اللي غنانستاليوه ليك لا شكون غيانستالي لك انا شكون غيوصلوا انا داكوغ الوغ لو بري هو 5000 درهم الا حيدنا منه الفري نتاع الترونسبور داكوغ الا حيدنا منه الفري نتاع الانستالاسيون داكوغ شنو كتولي عندنا هنايا كتولي عندنا 4500 دونك حنا داك 500 اللي زدناه غير باش نوصلوه لعندك داكوغ وباش نخلصوا واحد الخدامه ولا جوج ديال الخدامه اللي غيمشيو انستاليوه ليك دونك انت لو كليون تي فا بروندر ا تا شارج انت اللي غتكلف بسيغتان فونكسيون دونك اوتوماتيكمون اش كنديروا كنقصوا لك لو بري غتمشي مثلا تشري دي برودوي جو سي با كوا قدامي دي طابل اي دي شيز غتمشي لواحد الشركه في كازا غتقول لهم انا بغيت نشري دي طابل اي شيز شحال كدير الطبله يقول لك الطبله كدير 1000 درهم الكرسي 500 درهم هادي زيكزومبل داكور دونك فين راسك كتسكن في الدخله الوغ الطبله 1000 درهم والكرسي 500 درهم هي هذا البري شنو فيه هذا البري فيه بانه البري داشا باش شريتي زائد البري تاع الترونسبور لا انا الترونسبور انا عندي الترونسبور نتاعي غنهزو انا راه جايب الكاميون تاعي انا غنهزو في الترونسبور نتاعي داكور دونك على هذا الحساب vous allez prendre en charge de certains fonctions تاع الترونسبور دونك الطبله غتحسب لك عندك 900 درهم ولا شي غتحسب لك 400 درهم دونك شنو درنا هنايا درنا اون ريدكسيون تاع البري بوركوا باسكو لو كليون الى بري ا سا شارج هو تكلف داكور تحت مسؤوليته مجموعه تاع دي فونكسيون دونك هادو كيتسموا لينا دي ريدكسيون سور لو بري داكور ريدكسيون سور لو بري سور لو شون انا كنعطيو لك في البلاصه اوكي في بلاصه يعني كتشري كنعطي لك واش هاد الريدكسيون كتكون دائما نو غابي كيفاش انت دابا جا كليونط الى كوموندي ان شومبر دوبل فيو مير عطيتيها ليه اش من غير غابي غدير ليه اش من ريدكسيون غدير ليه باسكو ما خطاتيش دونك هنايا كدير غابي الا خطاتي سور بلاص واش كديرها مع 700 كليون كديرها مع داك الكليون اللي غلطتي حقه داكا عندك هنايا غوميز سور سولون لي كونتيتي واش حنا كاع لي كليون اللي كيجيو عندنا كياخذوا 30 شومبر كياخذوا 40 شومبر بيان سيغ كونو الا خدات عندنا اون اجونس دو فواياج وخدات 30 شومبر راه عندنا المئات دي زوتر كليون كيجيو انديفيدويل دونك كنديرها مع اجونس دو فواياج اللي جابت لنا واحد العدد كبير تاع لي كليون واش عندنا هاد لي زوتر ريدكسيون نتاع واش عندنا لي كليون كلهم كيتكلفوا باش كيما قلنا يسوقوا داك البلاكار ولا الترونسبور نو كاين عندنا دي كليون نو دونك الا كان عندنا داك الكليون كي فا بروندر ا سا شارج سيغتان فونكسيون كنقصوا ليه ما كانش عندنا اوتوماتيكمون ما كنستعملهمش داكور دونك هاد الريدكسيون تاع لي بري خص يكونوا عندنا دي كونديسيون شروط باش يكونوا عندنا يتوفروا عندنا بور كون فا فير فهمنا رانا بري بروموسيون وهذه ما كتكونش عندها واحد المده زمنيه واضحه مثلا نقولوا عندنا 15 يوم تاع لي ريستورون 15 يوم ديال لي ديسكونت نو يعني عندك كيتوفر فيك شرط كنعطيوها لك خلصتينا سور بلاص كنعطيوك اسكونت
نتاع ريدكسيون تاع البري نتاع 10% مثلا 5% 3 على حسب البري ما عندناش مشكل بورسونتاج حنا كنحددوه داكور دونك الا خلصينا سيغ بلاص الوغ هادي يعني تحدد بشروط باغ كونطخ ان بري بروموسيونيل دونك ça signifie quoi ça signifie عندنا واحد لا durée 2A d'accord عندنا مثلا prix coton égale prix d'appel ça veut dire prix coton égale prix d'appel ok دونك ها شنو عندنا هادو الثمن باش صوبنا حنا البرودوي نتاعنا باش تقام علينا البرودوي نتاعنا باللي شارج نتاعو بالمسائل نتاعو كنبيعوه كنبيعوه بداك الثمن اللي كنسميو حنا البري دابال يعني دي سيغتان برودوي حنا ما كنربحوش فيهم ولا دي سيغتان سيرفيس حنا ما كنربحوش فيهم داكشي باش صوبناهم داكشي باش كنبيعوهم الهدف شنو هو سي ان بري دابال بور كون فا ابلي لي كليون باش يجيو عندنا لي كليون داكور وبحال كيجي داك لو كليون داكور شنو تيولي عندنا هنايا كنزيدو لي زوطخ بري مثلا ان بوتي اكزومبل غادي تجي غادي نقول لك حنا عندنا اون شومبر دوبل مثلا اون شومبر دوبل بشحال اون شومبر دوبل ب 500 درهم ما شاء الله اون شومبر دوبل ب 500 درهم دونك لو كليون بحال كيسمع اون شومبر دوبل في اوتيل 4 ايطوال ب 500 درهم دونك كيجي كيجري بحال كيجي عندنا تنقولوا ليه وي مسيو مي هاد لا شومبر هادي سي فو غو ماشي حتى فولبار ماشي حتى شارع في زنقه داكور وغير بيد اونلي كاين فيها لا فطور لا غدا لا عشاء داكور اوكي وهاد لو بري هذا اللي اور تاكس ما فيهش ضرائب واخا ايوا انا ما بغيتش داك في غو انا جو فو في مير داكور دونك لا شومبر ما بقاتش 500 درهم ولا 700 درهم اوكي دونك انتم هاد 700 درهم واش فيها لا نوريتور لا ريستوراسيون نو هي بيد اونلي بغيت نفطر بغيت نتغدى بغيت نتعشى داكور لا شومبر سي 900 درهم 900 درهم ديريكتوم نو 900 درهم اور تاكس دونك الى بلي تاكس غتولي عندك 1000 درهم دونك شنو درنا هنايا بدينا بالبري كوتون باش تقامت علينا لا شومبر داكوغ ولكن ستاندار ما فيها حتى شي سيرفيس دونك باش انت تجي عندنا الو كليون باش لي كليون يجيو عندنا داكوغ اش كندير لهم كدير داك البري دابيل اللي هو اللي حسا كتخلص غير لي شارج نتاعك اون فوا كيجي اي سيرفيس زادو كيخلص يعني اوليو نتاع البري دابيل اللي هو 500 درهم كيولي البري دو فونت اللي هو 1000 درهم ومادموزيل فاطمه الزهراء البارح قالت لنا ان اكزومبل قالت لك بحال الشكل ديال العربيه بيان سور بحال الشكل العربيه تيقول لك ودي كازا باردون داخله مراكش ابارتيغ دو 500 درهم بحال كتجي نتايا كتقول لهم 500 درهم تيقول لك ايه ولكن انت تمشي طويل لا انا عندي الباكاج اي با فوالا الباكاج عندك 200 درهم ديال الباكاج نتاعك داكور زيد شنو اخر انت وقتاش درتي لونجسترومون سيمانه قبل 15 يوم قبل لا انا بغيت نسافر غدا دونك على حسب هذا دونك في هذا الروتر بحال هكا تزاد عندك واحد 200 درهم دو بلوس دونك شنو كيولي عندك هنايا الوغ حنا كنديروا البري دابيل اللي هو 500 درهم ولكن الكليون كيمشي ب 900 درهم دونك سافي دير كوا دونك البري دابيل غالبا كيكون بري اللي هو كوتون انت باش تمشي لمراكش الا مشيتي تسخر وترجع بحال مشيتي مول الحانوت ولا مشيتي للسويقه مشيتي بالزربه وجيتي بالزربه بغيت تمشي لمراكش طويل ما هز معاك والو ترجع الله يسخر ما كاينش مشكل خلصوا 500 درهم مي بغيتي دير الباكاج نتاعك بغيتي تدفع البيت ترك دونك بيان سور ما كيبقاش داك لو بري اللي هو 500 درهم كيتزاد لو بري بطبيعه الحال دونك هذا كيتسمى عندنا ان بري اللي هو بروموسيونيل كيكون محدد بزمان اللي هو محدد عندنا اوفر سبيسيال بور نوفو برودوي او لا نوفو سيرفيس كنديروا دي زوفر سبيسيال اوفر واحد العرض مي عرض باين بزمان محدد داكوغ وعندنا دي برودوي لي سيرفيس اللي هما محددين وغالبا سورتو الا كان عندنا ان نوفو برودوي ولا ان نوفو سيرفيس اوكي عندنا دي رومبورسمون بار كوريي دي رومبورسمون بار كوريي او ce qu'on appelle des coupons وشنو هما لي كوبون هي بالعربيه كتسمى قسيمه شراء مثلا الناس اللي كاينين اللي كانوا في دي غروند فيل ولا كيسافروا لي غروند فيل ولا مثلا كتمشي لعند مارجان او لا اسواق السلام او لا دي زونتربريز بحال هكا اللي كنشريو منهم دي برودوي نتاعنا دونك كيعطوك شنو كيعطوك واحد لاكارت دو فيديليتي اين فوا كتخلص السلعه نتاعك كتعطيهم داك لاكارت كيزيدوا فيها دي بوين داكوغ فهادوك لي بوين من بعد واحد النهار حتى كتوصل لواحد العدد نتاع لي بوين كتجي كتخلص كيقول لك ودي راه عندك ان كوبون داشا واحد قسيمه شراء
داك قسيمه شراء يعني مثلا فيها 1000 درهم، سير خذ داك الشيء اللي بغيتي غير ما يفوتش المبلغ نتاع 1000 درهم. داكوغ سي ان جيست دو غوميرسيمون. الهدف منها انك انت باش تعطوك حنا واحد القسيمه شراء نتاع 1000 درهم مثلا، خصك تشري عندنا مثلا 30000 درهم، وانت اش كدير؟ انت كتطمع في داك 1000 درهم وكتبقى كتشري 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 حتى كتوصل 30000 درهم معاهم، كيعطوك هما 1000 درهم. دونك واش كيعطيوها لك فابور؟ بيان سور فابور، مي داك الفابور منين جبناه؟ داك الفابور سي تو سامبلومون اننا بحال كنتي انت كتشري من عندنا، راه شاك برودوي كنزيدو لك فيه درهم ولا 10 درهم ولا 4 درهم ولا 6 درهم. اليوم غدا حتى كنجمعوا لك هذوك الفليسات كنعاود نرجعوهم لك. انت لوك اليوم باش كتحس بان راك تو كونطون، راه داك لونتربريز الا في واحد لو جيست كي بيان افيك فو افيك توا. دونك اش كتعاود دير؟ دائما كتعاود تمشي تقدا تما طمعان في ان كوبون. الوغ حنا هذاك اش كنسميوه؟ حنا هذاك كنسميوه عندنا ان بري اللي هو بروموسيونيل. عندنا لو غابي سيزونيير. دونك ها هي لو غابي سولون لا سيزون، ها هي هذيك سي لو غابي اللي هو سيزونيير، سي لا ميم شوز. داكوغ غير هذا ما كنحددوهش بزمن، هذا باغ كونطخ كنديرو سيزونيير. هنا سولون لا سيزون على حسب واحد الفصل، كيما قلنا عطينا ليكزومبل نتاع الحوايج، انت في الشتاء كتشري الحوايج تاع الصيف، يعني ماشي في الفصل ديال داك البرودوي. داكوغ هنايا ان غابي سيزونيير، يعني حنا في الديبي ديال لا سيزون كنقصوا الاثمنه. داكوغ باش ناتيغيو لي كليون. ان فوا كناتيغيو لي كليون، ان فوا كيكون عندنا الاشهار كنتشهروا كنديروا لي كليون بوكو دي كليون ايفون نو كونيتر، اش كنديروا؟ كنرجعوا كنديروا البري نتاعنا اللي هو نورمال. داكوغ دونك هادشي اوكي. مازال باقي غادي نشوفوا دي زوتر تكنيك دو بروموسيون دو فونت في هذا الموديول هذا. ان اوتر موديول دي زوتر تكنيك ديال بروموسيون اون فا لي فوار. الوغ قلنا عندنا هادو اللي هما ريدكسيون تاع البري او بروموسيون تاع البري، غالبا تيكون الثمن اللي هو اقل ناقص. داكوغ هادي تيكون عندنا البري اللي هو ناقص في مكان محدد وزمان محدد مع اشخاص محددون. داكوغ باغ كونطخ سلوي تيكون في زمان محدد مع اشخاص غير محددون، يعني اي واحد ممكن انه يستفد من هاد لي بروموسيون نتاعنا. بقى عندنا ماجوراسيون دو بري. ماجوراسيون دو بري، ماجوراسيون بحال كنقولوا ماجوري كنقصدوا بها هي اجوتي 1 بلس 1 بلس 2 بلس 3 بلس 4. داكوغ دونك الا شريتي واحد المنتوج وزدتي مع هذا وزدتي مع هذا وزدتي مع هذا، الثمن كيكون القدام والقد. داكوغ résulte de prestations annexes, installation, montage et ainsi de suite. Alors je vais vous donner un exemple de majoration تاع البري. داكوغ مثلا عندنا في بعض المناسبات كنلقاو مجموعه تاع دي زونتربريز اللي كيديروا لنا دي برودوي ديال سميتو الكتروميناجر. مثلا نشوفوا مارجان، كتجي كتلقى لا ماشين الافي 6000 درهم، كتلقى ثلاجه 6000 درهم، كتلقى عندك كود كتلقى فران 4000 درهم. دونك 6000 مع 4000 هي 10000 مع 6000 هي 16000 درهم. داكا دونك الا شريتي كل حاجه بوحدها اش كيديروا هما؟ كيديروا لنا ان باك، ثلاجه فران ماكينه الصابون، كيجمعوهم في دقه واحده. تيقول لك الا شريتي هاد لي 3 برودوي، الا شريتي هاد لي 3 برودوي غنشريه مثلا بواحد 5000 درهم. دونك انت الا شريتي كل برودوي بوحدو غتشريهم 16000 درهم، ولكن الا شريتي هذا الباك هذا اللي حاطين حنايا في هذه اللحظه هذه غتخلص لنا يلاه واحد المبلغ نتاع 10000 درهم. دونك شنو درنا لك هنايا؟ جمعنا هذوك لي بري وشريتي انت 3 ديال لي برودوي ونقصنا لك حنا البري. فهمنا؟ هذا ان اكزومبل. ان اوتر اكزومبل الوغ اللي غنشوفوا عندنا هنايا، كتشري واحد البرودوي. داكوغ داك البرودوي كتشري عنده البري نتاعو زائد لانستالاسيون نتاعو حتى هي بالبري نتاعها، زائد المونتاج نتاعو حتى هو البري نتاعو، زائد لو ترونسبور حتى هو البري نتاعو. دونك حنا كي الا شريتي عندنا هاد لي سيرفيس كلهم، مثلا ان برودوي غتشري عندنا ب 5000 درهم بوحدو. داكوغ وإلا درتي انت الانستالاسيون نتاعو تخلص واحد 500 درهم، درتي المونتاج نتاعو واحد 400 ولا 500 درهم، درتي الترونسبور نتاعو واحد وكذلك، يعني غيتقام عليك البرودوي. الا شريتي البرودوي اونصومبل بوحدك، انت شريتي البرودوي ودرتي الانستالاسيون والمونتاج والترونسبور بوحدو، غيتقام عليك 7000 8000 درهم كاكزومبل. داكوغ مي انت بحال كتجي عندنا كتقول لنا شوفوا واش حنتكلفوا به ولا انت كتقول لك لا شوف انا غنشري برودوي بغيت نستعملو، بغيت نلقاه انستالي مونطي مقاد مصاوب موصل عندي انا مقاد، غادي نجي نشعل نستعمل البرودوي نتاعي. تيقول لك الوغ الا شريتي البرودوي بوحدو ب 5000 درهم، درتي معاه لي زيترو بريستاسيون انيكس الانستالاسيون المسائل، غيتقام عليك بواحد 6000 درهم.
دونك انت الا درتي الانستالاسيون والمونتاج والترونسبور بواحد كيتقام عليك ب 8000 درهم دو بلوس 8000 درهم زائد بلوس 5000 دونك بين 5100 غتزاد عليك 3000 درهم. مي الا حنا غنتكلفوا بداك لو طرافاي حنا غتخلص لنا تزيدنا غير 1000 درهم. مي ولكن البرودوي ما غاديش تديه دابا، البرودوي غيوصلك من دابا 3 جور، البرودوي غيوصلك من دابا 4 جور، من دابا 5 جور، 5 جور غيوصلك البرودوي غنانستاليو لك. دونك اش كدير انت كتضحي بشويه ديال الوقت داكوغ باش كتربح شويه ديال الفلوس. كنتي مزروب كتضحي بالوقت ما كتضحي بالفلوس وتربح الوقت، كتزيد 3000 درهم وكتربح الوقت بيان سور. دونك كتسمى عندنا هذه ماجوراسيون نتاع لي بري بطبيعه الحال. وي الشباب كاين شي كيسيون، كاين شي حاجه ما واضحاش الله يرضي عليكم؟ لا أستاذ كلشي واضح، غير كمل. استاذ وي تفضل. هذيك القضيه ديال مثلا ديال الثلاجه والفران وسمو هو كيديروا امباك وكينقصوا في الثمن ياك. اييه السيد هذيك ما كيكون فيها الكاليتي ديال ديك الماتيريال اللي حاطين كتكون ماشي بحال الكاليتي ديال ماشي كاليتي مزيانه ماشي بحال الاخرين، ماشي كاليتي اللي مزيانه. بحال القضيه كاينه امكانيه تكون ماشي كاليتي مزيانه داكا، وكاينه الامكانيه بانها تكون دو بون كاليتي. تفهمنا؟ تكون دو بون كاليتي. علاش؟ اسمعني، هذه قاعده عامه ونبقى نعاودها قد ما كنهضروا في هذا الشيء. حنا بحال كنديروا شي ريدكسيون تاع البري ولا بري بروموسيونيل راه ما كنخسروش، با ايماجين معايا هذيك لا ماشين الافي كدير اصلا 3000 درهم، وهذاك الثلاجه كدير 4000 درهم، وهذاك الفران كيدير 3000 درهم، هما بثلاثه بهم 3000 مع 3000 6000 مع 4000 كدير هي شحال؟ هي 10000. هذاك هو الثمن الاصلي نتاعهم داكور. وهذيك لا ماشين اختها، هذيك لا ماشين بحال كنبيعوها حنايا ب 6000 درهم راه حنا زايدين الثمن عليك، الا شريتي واحد البياسه. فهمنا؟ زايدين بزاف ورابحين بزاف داكا. الوغ انت عندك مثلا واحد المبلغ بغيتي تجهز الدار نتاعك، الوغ عندك دو شوا، اما غتشري كل حاجه بوحدها داكا اولا غتشريهم مجموعين. انت بحال كتمشي تشوف كل حاجه بوحدها كيبان لك بلا البري غالي. هكا هاد مثلا دابا انا قدامي بيسي لو نوفو، هاد لو بيسي اللي كنشوف قدامي هنايا الا خديتو مع لامبريمونت وخديتو مع فوتوكوبيوز غيتقام عليا البيسي الثمن تاعو 4000 درهم، ولكن سي جو في لاشتي تو سول غيقولوا لي 7000 درهم. دونك شكون هو البري الاصلي نتاعو؟ واش 7000 درهم ولا 4000 درهم؟ داكو. الوغ كاينه امكانيه بين الثمن الاصلي نتاعو يكون هو 3500 درهم، هما رابحين معايا 500 درهم كيبيعوا لي ب 4000 درهم. اوكي. وكاين الامكانيه بان الثمن كيدير هو 5000 درهم، هما غيبيعوا لي ب 4000 درهم، ولكن هما غيزيدوا 1000 درهم على هذاك اللي غيشريه بوحدو. يعني شي كيعوض شي، اون في لا كومبونساسيون دي بري داكو. باسكو في هاد لي استراتيجي نتاع الريدكسيون نتاع البري بون عندك الناس ديال الماركتينغ من بين هادو كيسميوهم داكور لي كوميرسيو ولا الناس ديال الماركتينغ كيسميوهم في لو موند لي جون كو لي سيربون، بحال لي سيربون داكور، بحال لي سيربون. واش هما لي سيربون؟ افعى حنش داكور. هو سي بو سي جولي تبارك الله داكور، ولكن كيبقى كيقرب وكيبقى كيتعوج، ما كيجيكش ديريكت، كيجي عوج داكور. غير اي فوا كيتمكن منك اش كيدير لك؟ كيدور عليك وكيزيرك اولا كيعضك واحد العضه كيلدغك ويهرب داكور. الوغ هكا سو سون لي جون ديال الماركتينغ ولا سو سون لي كوميرسيو داكور. يعني كيخرجوا لينا شي حاجه انت كتقول بان انا راه درت لافير، انا راه زرفتهم، راه ما زرفتهم ما والو. راه هما قبل ما كيديروا هاد الحاجه راه يفو بوكو ديال دي زيتود، وهما كتلقى باش تكون انك ان كوميرسيال ولا سورتو الناس ديال الماركتينغ شكون هما اللي كيخدموا هاد الخدمه هادي؟ كتلقاهم دي بيرسون اللي هما ولاد الكومونيكاسيون، يعني عندهم دي ديبلوم في الكومونيكاسيون، اي ميتريز بيان لا كومونيكاسيون. كومونيكاسيون الحاجه الاولى. عندك لي تكنيك دو فونت، تقنيه البيع اما متمكنين منها تبارك الله قارنها داكو. زائد واهم حاجه اللي هي لا بسيكولوجي، عندهم مع علم النفس. وانت بحال كتلقى واحد الشخص عنده مع علم النفس وعنده مع البيع والشراء وعنده مع الهضره مع الكومونيكاسيون، يعني شنو بقى لك هنايا؟ يعني كيدير لك غسل الدماغ داكا. الوغ هما الا تحتي قدامه راه غيدير لك هكا، ما تحتيش قدامه غندي انا جبتك عندي بطريقه اللي مختلفه. شنو هو؟ انا غادي نلعب على دوك لي بري
اوكي جو في جوي سور لي بري سور دي برودوي وندخل هذا في هذا وهذا في هذا وهذا غيعوض لي هذا وهذا غنخسر شويه ماشي غنقص فيه لا مارج نتاعي وهذا غنزيد فيه لا مارج نتاعي وهذا غنفعل وهذا غنترك. وكاين واحد اخر داير لاباس ما هموش البري واحد اخر بوفري واحد شويه غادي ونقدروا نبيعوا له من نفس البرودوي. يعني اون في بوكو دي زيتود باش اننا حنايا اون فا ياريفي بيان سور افير واحد لافير. يعني هذاك الناس الماركتينغ هما اللي غيديروا افير، حنا كنشريو وتنقولوا درنا لافير مي سي لو كونترير، راه هما اللي داروا لافير حنا اللي شرينا. بيان سور كل واحد فينا كيدير لافير. الا كنتي غتربح معايا انت 100% تاع لا مارج بينيفيسيا وخليتيني نربح انا 50% وانت ربحتي معايا 50%، الله يجازيك بخير. بعتي لي ب 150% انا راه ما غاديش نعيق، بعتي لي ب 70% ديال لا مارج بينيفيسيا ما غاديش نعيق. داكور وقتاش انا غادي نعيق؟ وقتاش نعيق؟ هو بحال كتجي دير لي انا ان فاكتور وكدير لي فوالا البري d'achat, le prix de revient, voilà les taxes, voilà la marge bénéficiaire, voilà le prix de vente. بحال انا كتبان لي لا مارج بينيفيسيير كبيره تنقول لك واش شريت وانت راك رابح معايا 100% وسي ترو وهذا الشيء راه بزاف. داكوغ الوغ هما في لي فاكتور حنا العام اللي فات كنا كنحسبوا واحد الفاكتور باش انت تعرف حسابك، ولكن داك لا فاكتور ماشي هي اللي كنعطيو للكليون. الكليون كنعطيوه فاكتور غنشوفوها هذا العام، كنعطيوك لي سيرفيس وكنعطيوك البري دو غوفيان اللي هو فيه اصلا البري باش شرينا وداخله فيه لا مارج بينيفيسيير. البري دو غوفيان هذا العام غنشوفوه بري دو غوفيان زائد لا مارج بينيفيسيير، عاد كنزيدوا عليك التيفيا لي زامبون اون جينيرال وكنجمعوهم بجوج كيعطيونا اش كيعطيونا البري دو فونت. دونك انت الكليون ما كتعرفش الكليون لونتربريز شحال ربحات معاك، دونك اوتوماتيكمون ما يمكنش تريكلامي. تفهمنا؟ دونك الوغ هما تما كاين داروا ما بغاو وحنا كديك اليوم اون اشيت مي اون سي با il est où le prix réel où ils sont où leurs charges ils sont où leurs bénéfices marge bénéficiaire. حنا الا كنا كنحسبوا لا مارج بينيفيسيير باش نوجدك باش تعرف كيدير تحسب لا مارج بينيفيسيير، مي الكليون ما كنعطيوهش لي ديتاي. داكا مثلا كيجي عندنا كليون لوطيل كلا وشرب ونعس ولعب وطلع وي السد مثلا هادوك لي زوطيل مثلا اللي كيزيدوا علينا التيفيا وكيزيدوا علينا مثلا كاع هادوك الضرائب مثلا اللي كيزيدوا على لو كليون، واش هما قانونيين انهم يزيدوهم على لو كليون ولا لا؟ بيان سور يعني مثلا قانونيين، يعني بيان سور مثلا قانونيين. يعني قانون يعني زعما مثلا قلتي ما يمكنش انك قلتي دابا يعني ما يمكنش انك تطالب مثلا زعما زادوا عليك ولا شي حاجه. دابا مثلا انت مشيتي لواحد لوطيل باغ اكزومبل وهما في الاخر عطاوك واحد لا فاكتور فيها داكشي اللي شريتي داكشي اللي كونسوميتي اييه من حقك وزادوا عليك التي بي تي وزادوا عليك التي اس وزادوا عليك التيفيا. هادشي اللي بغيت تقصدي ياك زادوهم انت غتقول لهم انا شوي ديزولي ما بغيتش نخلصهم ياك. واش عندك شي سند قانوني باش انك طالبي ما تخلصيهمش وهما واش عندهم شي سند قانوني بانهم هما يفون اوبليجي الكليون بوغ بايي؟ هادشي اللي بغيت تقصدي داكوغ. وي مادموزيل هما عندهم سند قانوني باش انك انت غتخلصي داك لو بري داكوغ باسكو الضرائب اون جينيرال لي زامبو اون جينيرال داكوغ شكون كيحدد لو بورسونتاج نتاعهم؟ سي ليطا اللي كتحددهم داكوغ. دابا حاليا عندنا في القانون ديال الميزانيه نتاع 2021 داكوغ كاين مجموعه نتاع التغييرات اللي هي ضريبيه. كاين عندنا دي زامبول اللي طلعوا وكاين عندنا دي زامبول اللي نقصوا وكاين دي زامبول اللي تزادوا وكاين دي زامبول اللي تحيدوا داكوغ. وهذوك لي زامبو كاين دي زامبو كيبقاو دائما وابدا ما كنبدلوهمش داكوغ. وكاين دي زامبو تزادوا. مثلا نعطيك واحد لامبو اللي كانوا بغاو يزيدوها ووقع مشكل ونقصوها وزادوها بواحد الطريقه مختلفه. مثلا قال لك اودي لا عندك الناس اللي كيخدموا مع الدوله ولا اللي كيخدموا لي سالاري اللي كيخدموا اون جهه الخدامه اللي الصالير نتاعهم كيتساوي ولا كيفوق 10000 درهم كيساوي ولا كيفوق 10000 درهم وهما غيخلصوا واحد الضريبه نتاع 5% داكوغ المده نتاع عام او ما يساوي الصالير ديال واحد النهار في الشهر المده نتاع عام. يعني 12 يوم في العام غنقطعوها لك. الدوله وقانونيه وخرجت القانون وخرجت يعني في الميزانيه ودازت عند البرلمان وكدوز المستشارين والحكومه كل واحد كيفاليدي داكوغ. دونك الناس اللي عندهم يساوي او فما فوق 10000 درهم غيخلصوا واحد النهار في الصالير نتاعهم في الشهر عند الدوله لمده نتاع عام. علاش غيخلصوا هذا؟ شنو هو السبب؟ الوغ اشنو هو يعني السند القانوني؟ بانه
كينضحنا باش نديروا واحد الصندوق. هذاك الصندوق باش يبقى عندنا فيه دائما الدعم، بقى فيه دائما الفلوس. دونك شنو هو الهدف نتاع الصندوق؟ هذا الصندوق هذا الا وقعت عندنا شي جائحه كيما وقعت شي نتاع كورونا دابا، على الاقل يكون عندنا واحد لو فون، على الاقل يكون عندنا واحد الصندوق عامر بالفلوس، واحتاجنا جات شي جائحه ولا تطورت مازال باقي كورونا دامت واحد المده طويله ولا على الاقليه راه عندنا واحد لو فون. ما غاديش نتوشيو حنا الناس اللي عندهم 5000 درهم 3000 درهم 6000 درهم نو، الناس اللي كيفوتوا 10000 درهم فما فوق. داكوغ. الوغ ناضوا في مجلس المستشارين وفي مجلس النواب، داكوغ، يعني حيحوا النقابات ومجموعه والجمعيات وحقوق الانسان والمستهلك ومجموعه تاع الاشخاص ناضوا حيحوا قالوا للدوله، وزير الماليه قدم ذاك المشروع نتاع القرار نتاع القانون بانه يزيد واحد الضريبه، داكوغ. قالوا ليه لا، قال لهم اودي حنا منين غنجيبوا الفلوس؟ ونا با منين غنجيبوا الفلوس؟ راه هذا راه عينا منين غنجيبوا؟ ما عندناش. قالوا ليه نديروا واحد الحاجه، داك القانون اللي خرج داك الضريبه غتغيرها، اوليو انت 10000 درهم فما فوق دير غيخلصوا الناس اللي كيشدوا واحد لو صالير، داكوغ، اللي فوق 20000 درهم فما فوق، غتقطعوا عليهم واحد النهار من الخلاص نتاعهم في الشهر. دونك كانت من 10000 درهم فما فوق، دابا ولات من 20000 درهم فما فوق. تفهمنا؟ دونك شنو داروا هنايا؟ يعني هذا خرج قانون، هذا القانون هذا صافي خرج، تصادق عليه، خرج يعني كاين في الجريده الرسميه لا رجعه فيه الا حتى لعند 2022، اما نزيدو نكملوه، داكوغ، او لا غنحبسوه. يعني الضرائب كيخرجوا بقوانين، داكوغ، وماشي من لونتربريز هو اللي كيحدد الضريبه، نو، الضرائب اللي كيكونوا معروفين. شنو كيبقى لك مادموزيل؟ كيبقى لك انت واش عارفه ولا ما عارفاش، داكوغ. مثلا عندنا الضريبه اللي كتكون او نيفو ديال لي شومبر في لوطيل هي 10%، هي 10%. بحال انا غادي يجي واحد لوطيل غيدير لي 20%، انا غنخلص 20%، انا جو سي با ما كنفهمش في داك الشيء، ما كنعرفش، قال لي 20%، قلت ليه بسم الله عطيتو 20%، داكوغ. الوغ انت الا كنتي كتفهمي مادموزيل مسيو، الا كتفهم بان عندنا، عارف بان عندنا الضريبه التي في اللي كنخلصوا او نيفو نتاع الشومبر في لوطيل هي 10%، وغادي يجي هذاك الريسبسيون تيقول لك 20%، تقول له شري فين غادي 20% ديالاش؟ يقول لها ديال التي في ديال فين؟ واش انا كتبيعتي لي صاروخ ولا شنو؟ لا حقا دابا ديال لوطيل اش شريت؟ ما كاين لا اوطيل لا والو، الضريبه نتاع التي في نتاع لوطيل نتاع لي بيرجمون هي 10%، منين جبتي لي 10% اخرى؟ ها حقا دابا انت بغيت تنصب عليا، داكا، انت دابا بغيت تنصب عليا، دونك انت كتعرفي القانون نتاعك، اوكي، ممكن انك ترفضي، ولكن انفو هو طبق القانون ديالك 10% وانت قلتي ليه لا، هنا شي حاجه اللي هي غير قانونيه بطبيعه الحال، دونك مفروض عليك انك انت تخلصيها بيان سور. بوركوا؟ باسكو سي لا لوا، بيان سور ماشي هو اللي حطو، ولكن سي الحكومه هي اللي حطت، بمعنى اخر وزاره الماليه، وزير الماليه اللي هو باسم نتاع الحكومه هو اللي حط ذاك القانون، وهو اللي فرض هذيك الضريبه بالكونسوماتور، ما عليه الا انه غادي يخلصها بطبيعه الحال. وهذا الشيء اللي قلت لكم انايا ماشي سي جوست عندنا او ماروك، مي سي دون لو موند اونتيي. اوكي الشباب، كاين شي كيستيون اخرى؟ اسكو يا اون اوتر كيستيون؟ وي نو نو ما كاينش. مرحبا. الوغ نتكلوا على الله، اون فا الي لعند اوتر سوجي، داكوغ، اوتر شابيتر. اوتر شابيتر هاد المره كنهضروا على الماركتينغ، مي اون فا بارلي الماركتينغ بأون اوتر فاسون اللي هي ان بو ديفيرونت، داكوغ. دونك اشنو هي الحاجه اللي غنهضروا على الماركتينغ ان بو ديفيرونت؟ دونك اون فا فوار لا استراتيجي دو كومونيكاسيون، لا استراتيجي دو كومونيكاسيون، اوكي. دونك حنا عندنا ان برودوي ولا عندنا ان سيرفيس، اون فو كومونيكي عند الكليون، بغينا نبيعو عند الكليون، دونك شنو خاصنا؟ خاصنا انه الكليون يبان لو كونيتر، خاص الكليون خاصو يعرفو بطبيعه الحال. دونك داك الكليون اون فوا كيعرف بينا كاين عندنا واحد البرودوي، داك البرودوي عن طريق اش il va le connaître؟ عن طريق بيان سور لا كومونيكاسيون. اش من كومونيكاسيون؟ بيان سور كنقصدوا بها لا بوبليسيتي. دونك داك لا بوبليسيتي هي اون ميثود بيان سور كي اونتر دون لو ماركتينغ. دونك اشنو هما لي ميثود دو كومونيكاسيون كونونا؟ اشنو هما لي ميثود دو لا كومونيكاسيون اللي عندنا، داكوغ. دونك اون فا فوار شنو هي لا كومونيكاسيون، اي غنبداو باول حاجه بلا كومونيكاسيون اللي هي écrite. La communication اللي هي écrite. Alors caractériser la notion de la communication globale. La communication كنقصدوا بها la publicité، او اللي كنقصدوا بها les moyens de publicité. Les moyens de publicité او les formes de publicité، الاشكال نتاع الاشهار اللي هي حنا عندنا ان برودوي،
كنوصل لك الميساج ونوصل لو في دو كو جو في نوصل اللي هو تواصل اللي هو كومونيكاسيون فهمنا. الوغ لا publicité définition de la publicité شنو هي la publicité? La publicité est une communication payante impersonnelle et unilatérale qui s'effectue par l'intermédiaire du média, du support émanant d'une organisation commerciale ou non, en faveur d'un produit, d'une marque, d'une firme, dans un message. Allez, la définition de la publicité. Donc, je vais réexpliquer. Donc, la publicité, c'est quoi? Il y a une communication payante. باش انت دير الكوميونيكاسيون في جورنال في الانترنت في الوراق في لي بوندرول في لي فلاير في لي ديبليون في لي بانو بوبليسيتير في الراديو في دي ماغازين فين ما غدير لا بوبليسيتي نتاعك دونك tu dois payer غتخلص هكا. غتقول لي واش كلشي لي موين بوبليسيتي نقول لك نو. مثلا كاين تقدر تبيع شي حاجه سور فيسبوك بلا ما تخلص. غتقول لك مثلا ممكن دير باغ اكزومبل دير بوبليسيتي في الواتساب بلا ما تخلص. نقدر نقول لك مثلا غادي دير تكتب واحد الاعلان في واحد الورقه وتامبريميه وتفرقوا على سميتو على تلصقوا في حيط تلصقوا في مؤسسات تلصقوا في طابلو دافيشاج تلصقوا سي با ان بروبليم داكور مي ça داكشي انك باش غتصايبو وباش غتامبريميه داكور سي بايون سي quelque chose qui est pas gratuit donc tu vas payer انك غادي تخسر الفلوس bien sûr. Alors la publicité هي une communication payante كنخسروا فيها الفلوس. il est impersonnel ça veut dire quoi impersonnel؟ ما كنقولكش attends je vais voir maintenant شكون اللي هنايا. ما تنقولكش امسيو نور الدين هاد الكومونيكاسيون اللي عندك ولا هاد البوبليسيتي اللي عندك اولا نقول لك مادموزيل نهيله هاد البوبليسيتي عندك اولا هدى هاد البوبليسيتي عندك نو. انا كندير اون بوبليسيتي اي واحد كيشوف فيها اي واحد تو كليون سوسيبتيبل داشتي اي كليون اللي ممكن انه يشري داكور دونك كتسمى عنده داك الكومونيكاسيون دونك الي امبيرسونيل ما كتكونش مخصصه لشخص داكور. ممكن تكون مخصصه لان جونغ مثلا عندك دي برودوي بور لي فام مي كاين الفام توت لي فام ان برودوي بور لي زوم مي شكون هاد لوم هذا بور تو لي زوم ان برودوي بور لي زونفون يعني كنحددوا ما يمكنش نقولوا هاد البرودوي هذا مخصص لعند عباس tout simplement ندير الكومونيكاسيون تاعو نو هذا البرودوي هذا دونك يكون كنديروا حنا الكومونيكاسيون الي امبيرسونيل اوكي. هذه الكومونيكاسيون الي يونيلاتيرال اوني من طرف واحد. انت ما يمكنش تطعن في ذاك الكومونيكاسيون ما يمكنش انك تناقش ذاك الكومونيكاسيون تناقشوها اي لا مزيانه لا خايبه اي هضر ما كاينش مشكل مي ما يمكنش تبدلها. بحال غادي نجيو نشوفوا واحد الاشهار دون لا تيلي داكوغ الي ميدياتيزي دون لا تيلي واحد الاشهار ما علينا الا شنو غنقولوا الي بيان الي با بيان برودوي مزيان برودوي ما مزيانش زون في سي لي كولور لو بري نناقشوا بيناتنا مي اون بو با شونجي d'accord c'est juste on peut parler mais la publicité on peut pas la changer. Pourquoi? Parce que واحد l'entreprise هي اللي كدير لا بوبليسيتي وهي اللي كتعطينا داك لو ميساج وحنا ما كنناقشوش معاها داكور. مثلا دابا نتوما كاينين معايا في القسم انا تنقول واحد الهضره وانت كتقول لي كيفاش علاش بوركوا كومون كتسولني دونك نقدر نبدل نقدر نقول واحد الهضره نقدر نبدل الهضره نتاعي ماشي نبدل الهضره نتاعي نقدر نتنازل نقدر نزيد شويه نقدر نفرض نقدر نتسامح يعني ايماجين انا جو في لا بوبليسيتي قدامكم داكور كنشد واحد البرودوي تنقول لكم مادموزيل مسيو بون فوالا سو برودوي لا انا راه كنعطيكم ان ميساج وهي لا كومونيكاسيون. انا خدام عند من واحد الشركه كتخلصني البي كنجي قدامكم تنقول لكم هذا البرودوي هذا اكس اي كيفاش كيتماشى كيفاش هذه غادي تقول لي نتايا واش انت بغيتي تبيع لي نقول لك بيان سور بغيت نبيع لك سي بور سا شوي سي جو في لا بوبليسيتي داكور وعلاش هذا درتو ليه هكا وعلاش هاد لا كولور درتوها في البلو وعلاش هاد لا كولور درتوها في لو جون وعلاش هاد لا طاي درتوها بحال هكا علاش ما زدتوش نقصتو بحال هكا علاش ما يعني هنا tu peux اش négocier tu peux discuter tu peux critiquer mais une fois كندير لك حنايا واحد لا بوبليسيتي اللي ميدياتيزي في التلفازه ولا في الراديو اولا في جورنال اولا بحال كندير لك حنا في ان سيبور في واحد الفلاير ولا في واحد ديبليون ما عليك الا تشدها ولا ترفضها
الا تشوفها ولا ما تشوفهاش داكور. ولكن باش تقول لنا اتصل ما تقول لنا عافاكم داك لا كولور بدلوها سي ترو تار تو بو با. بوركوا؟ باسكو كتجي من طرف واحد. شكون الطرف واحد هذا؟ طرف واحد هي واحد لونتربريز كي فا الفير داكور. هذيك لا بوبليسيتي اللي هي كومونيكاسيون بايونت امبيرسونيل اي يونيلاتيرال كي سيفيكتو باغ ان انترميديار. الانترميديار عن طريق او بواسطه ماذا؟ الميديا. شنو هي الميديا؟ التلفازه، راديو، الانترنت اي انسي دو سويت. دي سيبور، لي سيبور كيكونوا مكتوبين، هذوك لي بوندرول، دوك اللافتات، هذوك اللوحات الاشهاريه، هذوك لي فلاير، دوك المطويات، هذوك باردون لي فلاير اللي ديبليو المطويات. دوك عندك الوسائل ديال الاشهار بمختلف الاحجام والاشكال نتاعهم بيان سور. دونك ميديا او سيبور ان امون دون اورغانيزاسيون كوميرسيال. شنو كيدير لنا داك لا بوبليسيتي؟ كدير لنا اون اورغانيزاسيون اللي هي كوميرسيال، شركه بمعنى اون انتربريز. اورغانيزاسيون كوميرسيال هي واحد المنظمه تجاريه اللي هما دي زونتربريز او نو. تقدر تكون انتربريز تقدر تكون نو. مثلا دابا باغفوا كنكونوا خدامين بون جو سي با كو سورتو في الصيف، خدام كتفرج في التلفازه حتى واحد اللحظه كيخرج لك واحد السيد كيقول لك ودي الغابه صديقه للبيئه، ما تقطعوش الغابه، حتى هما راه كيعيشوا منها اشخاص، حتى هما كيديروا الغابه ما تحرقوهاش. دونك شنو هذيك؟ هذيك اون بوبليسيتي داكور. ولكن داك لا بوبليسيتي واش هما كيدفعوني انا بوركو جو في اشتي كيلكو شوز؟ Non, je vais rien acheter. Et qu'est-ce qu'il me donne? Il me donne un message que je vais le respecter. D'accord. مثلا بحال كيجي تيقول لك باغ اكزومبل داك بونضيف الاشهار ديال الصيف، مثلا شواطئ نظيفه، ما تلوحش لا بوبيل، ما تلوحش هادي، دير هنا فعل هكا او نيفو نتاعاش. واش كيطلبوا مني انني نشري شي حاجه؟ نو، كيوصلوا لي ان ميساج. لو ميساج سي كوا؟ سي كو جو في ريسبكتي كيلكو شوز. الوغ الا كنت ان ميساج بور كو جو في اشتي سي اون اورغانيزاسيون كوميرسيال انتربريز. الا كان ان ميساج جوست بور كو جو في شونجي مون كومبورتمون داكور، pour que je vais changer mon comportement. او مثلا ديغنييرمون ولا كنشوف التلفازه بقى في دارك، التباعد، ما تقيش، ما تلمسش، ما تشوفش، ما تعطسش، ما ديرش. سي كوا سا؟ دونك سي اون بوبليسيتي. هاد البوبليسيتي هادي ما عندهاش هدف ربحي، pour un objectif non lucratif، ما كنربحوش منها. مي كيس كون في؟ سي جوست ان ميساج pour qu'on va faire ou ne pas faire quelque chose. alors si هذيك الا كنت غنشري unité commerciale، organisation commerciale entreprise. الا كنت ما غنشري والو كتلقى منظمه اما وزاره او لا جمعيه او لا منظمه اللي هي ما هماش الربح، هما ان ميساج غيوصل بيان سور. Alors, donc organisation commerciale au nom en faveur d'un produit, pour un produit X ou là une marque ديال واحد لا مارك ديال شركه او لا d'une firme. الفيرم هي entreprise. Alors, l'entreprise, qu'est-ce qu'il va faire? Il va identifier dans son message. Je ne sais pas quoi. La RAM, il vous offre un voyage de rêve. La RAM. Je ne sais pas la RAM. Donc, ils ont fait une publicité, il y a une communication, il y a le message qui est la RAM. Je ne sais pas la RAM, il y a une marque ou là une firme ou là une entreprise. Donc, on a un exemple, d'accord? ديال لا معنى نتاع لا بوبليسيتي. جوسبيغ بان راه سي كلير اي نت. كاين شي حاجه ممكن نزيدوها دو بلوس على هادشي اللي قلنا بيان سور. الوغ définir les objectifs de communication. On va définir les objectifs ديال هاد لا كومونيكاسيون اللي هي شنو هي ديال la publicité. Pourquoi on va faire la publicité? Donc les finalités de la communication commerciale. Donc الهدف ديال la communication اللي هي commerciale. Une fois qu'on dit communication commerciale, كنقصدوا بها la publicité. قلنا la communication مثلا حنا خدامين في الزنقه، قلت لك la communication يعني التواصل، كنتواصل بيني وبينك. او لا عندكم واحد الموديول مع دي زوتر فورماتور غيهضر لكم الكومونيكاسيون، كي غادي تهضر انت، كي غادي تهضر انت، كي غتعامل انت، كي غتعامل هذا. سي لا كومونيكاسيون التواصل. مي باش تسمع عندنا la publicité شنو خصنا نسميوها؟ خصنا نسميوها la communication اللي هي كوميرسيال. غنزيدوا كوميرسيال باش نقصدوا بها باننا حنا بغينا نبيعوا اللي هي كتساوي publicité. Alors les finalités de la communication commerciale est la recherche d'un équilibre pour dégager une identité ou image attribuée. Donc le hadaf, d'accord, finalité ou l'objectif de la communication commerciale et la recherche. حنا كنقلبوا على un équilibre بين les produits نتاعي
بين لا مارك نتاعي بين لا فيرم نتاعي مع دي زوتر لي زوتر كيديروا البوبليسيتي حتى انا جو دو فير البوبليسيتي دونك جي شيرش ان اكيليبر ليكيليبر بوغ ديجاجي شنو هي ديجاجي باش انني نخرج شنو غنخرج نخرج اون ايدونتيتي اون ايدونتيتي ليدونتيتي هي الهويه داكوغ باش ان الكليون ils vont me connaître les clients ils vont me connaître ok alors le client il me connaît voilà le client il me connaît c'est bien pour moi non donc ماشي خساره هذيك بالعكس راه هو ربح اوكي دونك ديجاجي اون ايدونتيتي ليدونتيتي هو كيعطيني واحد الهويه داكوغ هاد الهويه هذه اللي هي باش كنكون معروف بها انايا في لو مارشي بطبيعه الحال او اون ايماج اتريبيي او لا واحد الصوره اللي كتعطاني داكوغ صوره كتعطاني اوكي دونك هاد الصوره هادي كنعطيها انا عن طريق اش باش نوصلها لكاسيو الكليون مادموزيل لا كليون دونك شنو خاصني بيان سور غادي ندير اون بوبليسيتي باش تعرفني بانني انا موجود انا كاين داكوغ دونك تسمع عندنا اون ايماج اللي هي اتريبيي اتريبيسيون داكوغ اتريبيسيون كيلكو شوز هي اعطاء شي حاجه لشي واحد داكوغ attribuer quelque chose à quelqu'un alors عندنا 8 grands principes d'une bonne communication 8 grands principes d'une bonne communication عندنا 8 نتاع المبادئ اللي هي اساسيه باش تكون عندنا une bonne communication دونك اشنو هما هاد 8 نتاع المبادئ اللي هي اساسيه مادموزيل مسيو داكور غنشوفهم tout de suite alors عندنا 8 grands principes d'une bonne communication ok qui peuvent être quoi اللي ممكن انهم يكونوا regroupés en 2 catégories اللي ممكن اننا حنايا نجمعوهم في 8 ديال لي كاتيجوري باردون في 2 ديال لي كاتيجوري باردون دونك في 2 ديال لي كاتيجوري دونك 8 grands principes 8 تاع لي grands principes داكور دونك نديرو 8 هكا باش تعرف 8 ديال لي grands principes qu'on peut les regrouper en 2 catégories في 2 ديال لي كاتيجوري داكور دونك شنو هاد لي كاتيجوري كايعندنا principe du fond et principe de la forme اوكي دونك هنا كنهضروا على اش سورتو كنهضروا على لا كومونيكاسيون اللي هي اكريت اوبس شنو نقصدو كومونيكاسيون اكريت كنقصدو كومونيكاسيون مثلا في واحد الديبليون في واحد الكاتالوج في واحد البوندرول داكور في واحد الجورنال يعني شي حاجه مكتوبه داكور اوكي عندنا لو فون اي لا فورم لو فون هو المحتوى اي لا فورم هو الشكل اوكي عندنا او نيفو نتاع لو فون بون فوالا شفنا قلنا عندنا 8 نتاع لي غران برينسيپ ها 1 2 3 4 دون لو فون اي 1 2 3 4 au niveau ديال لا فورم au niveau ديال لو فون mademoiselle monsieur كدير اون بوبليسيتي il faut qu'il va être clair اول شرط اللي خصو يتوفر عندنا سي لا كلارتي اول برينسيپ سي لا كلارتي ولا كلارتي هي الوضوح اوكي دونك سابوي سور دي زيدي فورت اي سامبل كنوصل لك واحد الميساج سامبل مي عنده قوي يعني كيكون مفهوم كيكون واضح داكوغ لوفر برودوي بري دو كوريسبون ا لا كومونيكاسيون داكوغ دونك غالبا كنلقاو في دي كومونيكاسيون بحال هكا شنو كنلقاو اشنو هو لوفر اشنو هو البرودوي ولا اشنو هو السيرفيس داكوغ اشنو هو البرودوي ولا شنو هو السيرفيس فوندو اي لو بري نتاعو غتقول لي واش البري الاصلي ولا البري اور تاكس ولا البري تي تي سي ولا البري دابيل ولا البري بسيكولوجيك ولا البري ما قلت لك انا والو انا عندك ان رقم ان بري داكوغ ان بري اوكي دونك ça s'appelle quoi ça s'appelle la clarté le client est عنده une clarté عنده واحد الوضوح عنده une idée اللي هي جينيرال عندنا l'adaptabilité mademoiselle monsieur s'adapter هي الملائمه غنوالمون اش la communication doit être déclinable selon les moyens de communication sans perte d'efficience d'accord تكون adapté مثلا انا كنبيع واحد البرودوي مثلا دابا انا كاوتيل ايسي على لا فيل دو الدخله ولا اون اجونس دو فواياج ايسي على لا فيل دو الدخله واش انا غادي نمشي ندير لا بوبليسيتي نتاعي في اون شين اللي هي ديال المغرب غندير مثلا ديال الدخله مثلا ندير في واحد لاباج فيسبوك ولا في واحد السيت انترنت نقول لكم فوني شي نو لوتيل
بيان سور راه كاين دي كليون اللي غيجيو يتغداو عندك في لوطيل ماشي مشكل، مي انت اوني طونك انت كو اونتربريز بغيتي دير لا بوبليسيتي نتاعك كدير لا بوبليسيتي نتاعك عند دي كليون اللي ما كيسكنوش اصلا حداك، دي كليون اللي هما انترناسيونال. دونك انت tu vas voir des moyens de communication اللي غيكونوا adaptables مع البروفيل que tu cherches. داكور. الوغ قولي باش غادي دير لي انا مثلا عندنا بحال كنشوفوا مثلا اورو نيوز، ربما كقناه تقدر تكونوا عرفتوها، او لا كتي في 5 او لا كتي اف تي في او ديال الاسبان او لا تي في 5 ديال فرنسا او لا تي اورو نيوز ديال اوروبا اون جينيرال. شنو كنلقاو فيزيتي ماروك، يعني المكتب نتاع السياحه ولا وزاره السياحه داك شنو تيديروا لنا؟ كيديروا لنا بوبليسيتي في هذوك القنوات. بوركوا؟ باسكو داك القنوات الي ديستيني لعند اشخاص حنا اللي كيهمونا، داك الاشخاص حنا اللي بغينا. داكا حنا ما بغيناش انني غادي نمشي عندك انا كبيرسون غنمشي عندك لوطيل، مي حنا بغينا ديك اليوم اللي هما ابار المغرب اللي غادي يجيو عندنا لوطيل نتاعنا. دونك l'adaptabilité, la communication doit être déclinable selon les moyens sans perdre l'efficience. Donc perdre l'efficience ou انك tu vas perdre l'efficacité, tu vas perdre l'effort، غتفقد القيمه نتاعك، غتفقد المجهود نتاعك، غتفقد الفلوس نتاعك، وتخسر فلوس كنت اصلا ما درتي والو حتى واحد ما غيجي عندك. داكور. دونك الوغ tu dois s'adapter على حسب لا كليونتيل اللي عندك ولا على حسب البرودوي ولا السيرفيس لمن موجه. Surtout en parlant du tourisme, moi les étrangers, alors Anna, je dois chercher une moyen de communication liée à que je vais communiquer un message les touristes, les étrangers pour qu'ils vont venir chez moi parce qu'il y a des touristes. Le deuxième principe, au niveau de le fond, d'accord? يعني كنقصدوا الميساج المحتوى d'accord يكون adaptable bien sûr. عندنا l'originalité ou la différenciation. L'originalité تكون شي حاجه اوريجينال، الكليون يشوفها يقول واو، كليون واو. دونك نورمالمون انت نحن لي ميزولمون كنشوفوا شي حاجه خصنا نقولوا تبارك الله. داكور. مي هذاك لو كليون بويس كنهضروا على التوريزم، داك لو كليون اللي هو اترونجي ما غاديش يقول تبارك الله، غادي يقول لك واو. الو حنا داك لو واو كون شيرش. داكور. الو حنا بالنسبه لينا شتي شي حاجه عجبتك مزيانه قول تبارك الله، قول ما شاء الله. مي هما بالنسبه لهم واو ما عندنا ما ديرون. دونك خصك كيك شوز يكون اوريجينال، تكون ان ديفيرونسياسيون، ديزولي. دونك ديفيرونسياسيون انها تكون مختلفه على من؟ على لي كونكورون تاوعي. سالينا تكون مختلفه على لي كونكورون تاوعي. هادشي اللي بغيت انايا بطبيعه الحال. Alors comment on va avoir l'originalité et une différenciation? Donner un concept. كنعطيو واحد المفهوم، واحد المحتوى، une identité et une personnalité عند لو برودوي نتاعك. une identité وعند لا بيرسوناليتي عند البرودوي نتاعك. داكور. يعني البرودوي نتاعك يكون معروف بواحد الطريقه اللي هي تكون مختلفه على الاخرين. اعطيه واحد المفهوم. داكور. مثلا غادي نجيو نشوفوا حنايا عندنا اتصالات المغرب. داكور. تيقول لك ودي اتصالات المغرب ان نوفو موند كي فوز ابل، عالم جديد يناديكم. دونك شكون هو هذا العالم الجديد؟ فين هو العالم الجديد؟ راه من 2000 وحنا كنسمعوا العالم الجديد. داكور. وفريمون من 2000 راه كل عام عندنا عام جديد، كل عام عندنا عالم جديد، عندنا عام جديد. داكور. دونك الوغ ليدونتيتي نتاع مثلا اتصالات كمثال حنا كناناليزيو. داكور. كناناليزيو دي شوز دي بوبليسيتي باش حنا نفهموا، كنعطيو دي زيكزامبل. اوكي. دونك حنا هذيك الشركه دونك جات قالت لك ودي حنايا ان نوفو موند كي فوز ابل، عالم جديد يناديكم. ما شاء الله، عالم جديد. يعني خاصك انك كل عام شنو خاصك تجيب؟ خاصك تجيب لنا الجديد. عام على عام خاصك تجيب لنا الجديد. الوغ من اجي نشوفوا نقولوا كاونتربريز هذيك اتصالات المغرب كمثال. داكور. نقولوا دائما كتجدد، دائما في التجديد. داكور. وعندها واحد المعنى نتاعها، عندها واحد الكونسيبت، عندها واحد الهويه نتاعها، وعندها واحد البيرسوناليتي معروفه. داكور. بحال كنجيو كنتفرجوا في شي ماتش د الكره كنلقاو اتصالات المغرب، كنمشيو نمشي مهرجان كنلقاو اتصالات المغرب، كنشوف شي تظاهره ثقافيه اتصالات المغرب، كنشوف شي تظاهره فنيه اتصالات المغرب. الوغ كيسكيلا الى كري لا ديفيرونسياسيون، مختلفه على مجموعه نتاع الشركات بطبيعه الحال. اوكي. عندنا لاكسبتابيليتي انترن. شنو هي اكسبتابيليتي؟ جايه من اكسبتي، القبول. شكون اللي غيقبل؟ داكور. ولا الموافقه ديال من؟ انترن.
بمعنى une efficience à l'égard du personnel interne à l'entreprise. D'accord, غنفالوريزي لي بيرسونيل ديالي. مثلا انا نعطيكم واحد البيبليسيتي الا قدرتوا تشوفوها، اما جو مو سوفيان بلو واش في مارجان ولا في كارفور، واش في مارجان ولا كارفور. دونك كيشهروا لا مارك، مي مثلا بحال كيوصلوا للخضره كيبينوا لنا واحد الشخص شاد لابس واحد الطابلي فيها السميه وتيقول لك حنايا في الجناح نتاع الخضره. مثلا في مارجان ولا في كارفور كنسهروا باننا غادي نجيبوا دي برودوي فري، ودائما غادي يكونوا دي برودوي اللي هما مزيانين، دي برودوي بيو. دونك شكون دار لنا داك البيب؟ جبنا شي ممثل، شي مغني، شي لاعب، شي واحد مشهور؟ نو، ان امبلويي خدام عندنا، ربما هذاك اللي خدام في داك لو بوست، ربما داكا كنجيبوه وكنديروا. الوغ هما لونتربريز كتبغي دير داك لو ميساج، مي بور كي فا فيغ باش انها تبين لذاك الكونسوماتور بان راه جو فالوريز داك البيرسونيل ديالي. داكا جو لو فالوريز، وحنا داكشي اللي كنبيعوا راه هو اصلا كيبيعوا لك وقابل يبيعوا لك وفرحان كيبيعوا لك وكيبيعوا لك عن صدق. يعني كي داكشي تيقول، داكشي تنقولوا حنا في الميساج راه فريمون غيال الواقع. داكور، دونك هذه هي ليدي. تقدر تكون الكونترير، بغاو ينصبوا على الناس، تقدر كاينه لا بوسيبيليتي، ماشي ما كايناش. داكور، ويقدر فريمون داكشي اللي واقع، داكشي اللي تيكون هو اللي تيقولوا سانسيرمون. بيان سور. دونك هادو شنو عندنا؟ هادو عندنايا الو عندنا كما قلنا 8 غون برينسيپ دون بون كومونيكاسيون اللي كتقسم على دو كاتيجوري. لا بروميير كاتيجوري اللي هو برينسيپ دو فون. داكور، دونك برينسيپ دو فون كيتستحوذ لينا على 4. La catégorie des fonds, pardon, la 4 principes. Donc, la clarté, l'adaptabilité, l'originalité et l'acceptabilité, bien sûr, les liens internes. Maintenant, mademoiselle, monsieur, on va voir les principes de forme. On va voir les principes de la forme. Donc, les principes de la forme, je de bien. Donc, le fond, le muhtawa, شنو الميساج اللي كتعطي. داكور، الميساج اللي كتعطيه، وعندنا لا فورم اللي هي الشكل. داكور، المحتوى والشكل. الوغ بالنسبه لا فورم حتى هي اوسي عندها 4 برينسيپ. داكور، بروميير برينسيپ سي ليكزيستونس، وجود. La communication doit être clairement énoncée, formulée et définie tant à l'interne et l'externe. يعني العمليه نتاع داك الاشهار ديال البوبليسيتي موجوده كاينه. شنو كيعرفها؟ كنعرفوها حنا اول حاجه لي سالاريي نتاع لونتربريز، الناس اللي غينتجوا داك البرودوي، اي حنا اللي غنعرفوها صافي. نو، غنعرفوها حنايا او نيفو انترن. اي بيان سور حنايا بحال غيجي الكليون غيشري من عندنا، هذاك اللي هو اكسترن اللي في راسو اللي حنا كنقصدوه غيجي عندنا، حنا غيكون عارف، حنا غنكونوا عارفين باشنو هي لا بوبليسيتي. واش عندنا ان بروموسيون ديال لي فونت، واش عندنا ان ريدكسيون ديال لي فونت، واش عندنا ان ريستورن، واش عندنا اسكومبت، واش عندنا غابي، واش عندنا اوفر بروموسيونيل. يعني خصنا حنا نكونوا عارفينها وموجوده، وحنا بخي باش اننا حنايا نطبقوها بيان سور. دونك ليكزيستونس تكون موجوده كليرمون انونسي معلن عنها بوضوح، ما هو اكسترن اما هو انترن. فورمولي صوبنا وقتاش بدات وقتاش غتسالي، ها الشكل نتاع كيفاش غيكون لو برودوي، ها الشكل نتاع الاشاره في التلفازه، ها الفلاير كيفاش غتكون دايره، ها لا فورم نتاعها، ها الشكل نتاعها، ها لي كولور نتاعها، ها شنو غيتقال فيها، ها شنو لي ميساج ديستيني. يعني كنعطيوك دي زانفورماسيون باش داك لا فورم غتكون يعني عندها واحد لا فالور. La continuité, construire un concept de produit touristique qui doit conçu pour durer. D'accord, هذيك لا بوبليسيتي تقدر دير ان بوبليسيتي ولا واحد البوندرول ولا واحد اللافته اللي غتبقى كونتينيي لواحد المده طويله نتاع 6 شهور، نتاع 4 شهور، نتاع ربما نتاع عام، نتاع 15، يعني تكون ان كونتينيتي. داكور، دونك اون فا فير واحد لا كونسيبسيون ولا لا كونستركسيون، واحد العمليه البناء ولا واحد العمليه تاع الصنع تاع ان كونسيبت تاع واحد المفهوم ديال برودوي، مثلا برودوي توريستيك كي دو اتر كونسي بور دوري. داكا، ماشي انا غنبني واحد لوطيل وندير لا بوبليسيتي نتاعو ونجي نصور لوطيل، ومن بعد لا بوبليسيتي غنحيدو، تقول لي استاذ سكو تا في لا كلاس درتي بيرو هنا وبيرو لهي بيرو تما. بيان سور سي سا سكو نا في. داكا، من بور فير ان بوبليسيتي، مي
est-ce que donc, le matériel il est toujours là? Oui, qu'est-ce qu'on a fait? On a refait la mise en place. D'accord? Donc la publicité كانت في واحد la durée, في واحد la période, سالت داك la période, خلينا la forme بقات هي. D'accord? Le fond, d'accord, بقى هو ما تبدلش. D'accord? Pardon, la forme, je suis désolé. يعني la forme de la classe هي, la décoration بقات هي. Qu'est-ce qu'on a fait? On a juste refait la mise en place. D'accord? On a refait la mise en place باش تبقى la salle كما هي. Et c'est une sorte de communication qu'on a fait. C'est une sorte de communication et il va durer. Il va durer. L'honnêteté ou le réalisme? L'honnêteté et le réalisme. Honnête, عندها مصداقية. كنقول ان كيكون اللي هو honnête هو شي واحد كيكون صادق ماشي صديق، صادق. D'accord? Donc ce qu'il dit كيقول داك الشيء بصدق. L'honnêteté مصداقية. réalisme يعني قابلة للتحقيق. ماشي قابله للتحقيق يعني كاينه il existe وجوديه موجوده. اوكي alors honnêteté de contenu de la communication. داك الميساج اللي حنا غنبرزوا لك وحنا غنعطيو لك دونك يكون فيه المصداقيه. غتقول لي استاذ دابا راه انت اي حاجه كتقول لي مثلا بخيتي اوغ تاكسو كيجي الكليون كنعطيو تي سي اي كاينه مي مادموزيل مسيو راه واخا هكاك راه كاينه المصداقيه. فين كتجلى المصداقيه؟ داكوغ بحال كيقول لك اودي هذا عرض خاضع للشروط. ها الميساج حنا عطيناه لك مي هاد لوفر اللي كونديسيوني افيك دي كونديسيون. داكوغ اولا كيبين لك واحد المسابقه تيقول لك الا ربحتي تربح معنا هاد لا فواتور، كيجيو تحت منك كيديروا واحد لي طور كيقول لك اودي هاد الصوره غير تعاقديه، سات ايماج نو كونفونسيونيل، بمعنى هاد الصوره راه غتربح الطوموبيل ولكن ماشي هاد الطوموبيل اللي كاينه تما كاين، غتربح اون اوتر فواتور، غتربح فواتور مي انت كتشوف داك لا فواتور مثلا حنا عطيناك تربح معنا واحد مرسيدس 220 في الكحل او لا في الحمر او لا في الخضر في التصويره. داكوغ بحال كتجي عندنا كنعطيوك داك 220. داكوغ ولي باش حنا غنعطيوها لك مازوت غنعطيوها لك ايسونس، ولي باش حنا غنعطيوها لك عمره فيها لي زوبسيون كلهم غنعطيوك خاويه من لي زوبسيون، ولي باش حنا غنعطيوها لك كحله غنعطيوها لك بيضاء. وشنو الفرق استاذ؟ بيان سور كاين الفرق في لا كولور بيض كيكون ان بو موان شير على الكحل، على الخضر، على الزرق، على الصفر، على زائد ليسونس كيكون ان بو موان شير على المازوت. دي زوبسيون عمره ولا نص عمره كتكون غاليه على اوبسيون على فواتور اللي هي سون اوبسيون. داكا مي تنقول لك في ميساج كنقول لك ودي هاد الصوره غير تعاقديه، سات ايماج ني با كونفونسيونيل، اولا كندير لك واحد النجمه تنقول لك اودي هاد لوفر الي فالابل عند الاشخاص الفلانيين. دونك الوغ حنا كنعطيوك ان ميساج داكو الواقع كيكون مختلف مي اوني اوبليجي دوفون لا لوا داكو اننا كيس كون فا فير اننا اون فا دير لا فيريتي واخا في دي بتيت زيتوال دي ميساج واخا تكون كدوز لك سميتو بالزربه. دونك هذيك القضيه ديك الكتابه اللي كدوز بالزربه دونك قانونيا جي دي بيان قانونيا انا كنهضر ما هو قانوني جو باغ با دوطخ شوز سيل فو بلي. قانوني تقول القانون اودي خاصك تعلم الكونسوماتور المستهلك لو كليون بان هذا العرض نتاعك واش هذاك الشيء باش غيشري ولا كاين شي حاجه واحده اخرى. كتقول لي لا انا غنقول ليه الثمن ولكن ماشي هو باش غنبيع ليه، يبقى بمعنى اعلمه. خاصك انت مفروض عليك كونتربريز انك قبل ما دير داك البوبليسيتي خاصك تعلمه. ماشي مشكل. دونك الناس ايلزون انفونتي واحد اللي هادشي راه كتشوفوه حنا هضرنا عليه بليزيور فوا، كتكون واحد الاشهار داكا كتبان واحد الكتابه كدوز بالزربه بحال كتجي عندهم كتقول نتوما كتقول لنا في التلفازه وفي الواقع تيقول لك ودي لا راه حنا عطيناك لي كونديسيون عافاك. فين هما لي كونديسيون عافاك؟ لي كونديسيون هو انك نتايا راه غتشري البرودوي نتاعنا ولكن خاضع للشروط. فين كتبتوها؟ باغي يجي داك الساعه كيبين لك داك الساعه في البيسي نتاعو داك الاشهار ويديروا الرالونتي بشويه ولا يدير بوز بحال توصل ليكرون بوز يقول قرا هذا العرض خاضع لشروط محدده سابقا عن طريق قانون المسابقه. مثلا شنو دار لك هنايا؟ بين لك واحد الحاجه كتقول لي وانا كي غندير نشوفها، ويقول لك يا اخي وانا كي غندير نوريها لك انا هذا الشيء اللي كاين، هذا الشيء هاد سو لي تكنيك اللي كيداروا. غتقول لي هادشي غير قانوني، نو قانوني هاد الدوله فرضات علينا ولكن ما فرضاتش انا نقول لك الميساج كلشي 100% في الميساج. نقول لك شنو هما الشروط، نقول لك ادي شوف راه الا جيتي عندي مثلا ايماجين العربيه غادي دير لنا اون بوبليسيتي، غتقول لك شوف اش شريه عندنا الداخله مراكش ب 500 درهم
داكوغ ب 500 درهم، ولكن الا جبتي بالباكاج نتاعك غنحسبوا لك زائد 200 درهم، ولكن باش تخلص لاسيرونس زائد 100 درهم، ولكن باش تخلص هذه زائد 100 درهم، يعني الثمن في الاخر راه كنحسبوا لك حنا 900 درهم. دونك سا سي با اون بيبليسيتي. داكوغ الوغ الا كان الميساج، الا كان الهدف نتاع لا بيبليسيتي سي اتيغي لي كليون، سي با سا. دونك كيس كيل فو فير؟ دونك كنعطيوك ان بري دابيل وكنفرضوا عليك، كان حنا الدوله كتفرض علينا اننا نخرجوا نعطيوك الميساج كما يجب، اونيت، نكونوا صديقين معك، لا صدقاء ما عرفتش با، نكونوا اونيت افيك فو، بون بالعربي جو سي با، نكونوا اونيت افيك فو. داكوغ كنديروا لك داك اللعيبه نتاع ليطوال وداك الكتابه كدوز بالزربه، او لا في لوحه اشهاريه تكتبوها، او لا قريتي جورنال كتلقى بيبليسيتي في الجورنال كتلقى لتحت واحد الكتابه صغيره بيان سور اشنو هما الشروط بطبيعه الحال. دونك شنو درنا هنايا؟ اوني اونيت افيك فو، اوني اونيت افيك فو بطبيعه الحال. اوكي في ميكسكوزي واحد الدقيقه عافاكم. Je suis désolé. Alors, je vais continuer. Alors, on a expliqué l'honnêteté et le réalisme. Maintenant, la cohérence et l'adéquation. La cohérence et l'adéquation. Donc, la cohérence, هو l'homogénéité. تجانس وتجانس. Et l'adéquation, الملائمة. ديالاش adéquation du message. Du message avec l'offre du produit, l'image, le prix, la distribution. Donc, je suis entre le message et les renseignements. Donc, on a un marqueur noir. Bon, voilà, c'est un marqueur noir. Donc, le marqueur, donc voilà, c'est l'offre qui parle avec le marqueur. D'accord? Et bien sûr, donc, je nous dans l'image, on un prix, comme j'ai expliqué. Soit ça va être un prix d'appel, ou là, ça va être un prix, peu n'importe comment ça va être Salam alaikum. Donc, peu n'importe le prix ou le produit là qui m'accorde, d'accord? Ou qu'on حددوا les lieux de distribution. Qu'on حددوا les lieux de distribution نتاعو بطبيعة الحال. Donc, شكون هما هادو؟ Donc, كما قلنا عندنا deux catégories نتاع الكوميونيكاسيون كوميرسيال. كاين عندنا كتبازا على لو فون وكتبازا على لا فورم، داكور؟ وفي chaque catégorie عندنا فيها 4 grands principes, d'accord? Donc, la clarté, l'adaptabilité, l'originalité et l'accessibilité, زائد l'existence, la continuité, l'identité et la cohérence et l'adéquation au niveau du principe de la forme بطبيعة الحال. OK? Alors, maintenant, on va aller à un autre titre, d'accord? C'est toujours la communication commerciale, donc définir les objectifs et sélectionner les cibles. OK? Donc, pour qu'on va faire une communication commerciale. OK? Donc, c'est quoi l'objectif principal? Il y a 3 types d'objectifs principaux. D'accord? Donc, le premier objectif principal. Objectif aide.
استرات لا سيونس ولا باقي؟ Je suis désolé, je suis désolé, Shabab, il y avait des invités chez moi ici à la classe. Donc, je vais continuer. Donc, là, les objectifs de la communication commerciale. Les objectifs de la communication commerciale, il y a trois types d'objectifs. D'accord? Trois types d'objectifs. Mais l'objectif principal, c'est réaliser un chiffre d'affaires. Tout simplement, c'est gagner de l'argent. D'accord? C'est gagner de l'argent. Les trois objectifs qui la première des choses, c'est faire connaître. C'est faire connaître. Donc, un produit, il n'est pas connu, mais qui est معروف. Donc, on veut faire connaître ce produit. Donc, ce produit qu'on va faire connaître, c'est le consommateur. Donc, le consommateur qui est c'est bon. D'accord? Faire aimer. Faire aimer le produit, il existe, mais on veut créer un lien d'amour, un lien entre le consommateur et le produit. Même la publicité, je fais un peu de publicité comique, ou là une publicité qui fait rigoler, ou là une publicité qui suscite, اللي كتحفز واحد الانسان كيشوفها كيبسط كيضحك كينشط. Donc ça, aimer. Peut-être parce que tu as aimé la publicité, tu vas acheter. Peut-être. D'accord? Ou faire acheter, et racheter. On a une publicité pour que tu achètes, ou tu achètes, ou tu achètes. Soit faire connaître le produit, mais quand tu as une publicité pour que tu vas acheter. Soit un produit qui existe déjà, mais on va essayer que tu vas aimer plus pour que tu vas acheter. Soit on a une publicité pour que tu vas acheter. Et en plus, tu vas réacheter. Et في كلتا الحالات في les trois cas, في les trois objectifs, شنو l'objectif نتاعنا؟ شنو l'objectif نتاعنا؟ C'est réaliser un chiffre d'affaires. غنبيعوا لك باش انك انت غتشري parce que nous on va gagner de l'argent. D'accord? هادو هما les objectifs اللي هما c'est principal bien sûr. Alors, عندنا sélectionner les cibles. Le titre, les objectifs et sélectionner les cibles. Donc, les objectifs, on a vu les trois objectifs de la communication commerciale. Maintenant, on va voir les cibles. D'accord? La communication, quatre salves. Elle a cible. OK? Alors, est-ce qu'on a les cibles? Il y a trois types de cibles. D'accord? Cible intermédiaire, cible finale, cible intérieure de l'entreprise. OK? كيفاش؟ Donc, une cible intermédiaire. Je vais faire une publicité. ولكن publicité, elle n'est pas destinée à le client. Elle n'est pas destinée à le consommateur final. Elle est destinée à un intermédiaire. D'accord? مثلا عندك أنا une agence de voyage, je veux faire une publicité. Ou أنا un hôtel, pardon, je veux faire une publicité. ماشي عند le client. Non, je vais faire une publicité les agences de voyage باش يجيبوا لي les clients. يعني une publicité كتكون عند les intermédiaires ما كتكونش عند les clients. D'accord? Pourquoi? Parce que انا هادوك les intermédiaires غندير لهم واحد الريدكسيون وهما بحداتهم غيجيبوا الكليون وغيستافدوا من داك الريدكسيون. D'accord? مثلا او autre chose كتلقى une petite entreprise. عليكم السلام. مازال نو واحد 4 ساعات ولا 3 ساعات بحال هكاك. تصوني ولا بغيتي تصوني ولا داكور واحد شويه ان شاء الله ياك. اوكي désolé. Alors j'ai dit مثلا une entreprise كتبيع لنا je sais pas quoi le thé. كتبيع لنا le thé. alors التلفازه ما كاينش اشهار. التلفازه ما كاينش اشهار. مي بحال كيمشيو هما عند مول الحانوت كيجي الكاميون تاع الشركه كيقول لك مول الحانوت الا شريتي عندي كارطونه نتاع اتاي غتلقى وسط منها واحد فوطه او لا واحد باراسول او لا واحد كاسكيت او لا واحد طابليه او لا يعني شريتي الا شريتي عندي واحد الكارطونه. داكوغ.
او لا شريتي عندي مثلا واحد طن نتاع اتاي غنعطيك معاه واحد جو سي با كوا ان كونطوار او لا اكس او لا ايغريك. دونك هاد البوبليسيتي اللي درت انا واش درتها عند الكونسوماتور فينال؟ نو، درتها عند الانترميديير نتاعي. شكون هو الانترميديير؟ انا شركه نتاع اتاي مثلا، داكوغ. الانترميديير نتاعي هو مول الحانوت، هو اللي كيبيع عند الكليون. انا كنبيع عند مول الحانوت، مون كليون هو اللي بالنسبه لي انترميديير، هو كيبيع عند الكونسوماتور اللي هو فينال. دونك جو في لا بوبليسيتي عند الانترميديير نتاعي كي في لا ديستريبيسيون، داكوغ، بيرمي داتاندر لو كور دو سيبل. مثلا عندنا لي جورناليست، عندنا لي سيليبريتي، عندنا لي ماغازان، عندنا لي مارك، عندنا اكس ايغريك، داكوغ، اشخاص اللي هما كيتدخلوا بيني وبين الكونسوماتور. عندنا دوزيام سيبل اللي هي السيبل فينال. السيبل فينال شكون هو السيبل فينال؟ اللي هو الكليون فينال. دونك غندير بوبليسيتي غيستافد منها لو كليون، غيستافد منها جوست لو كليون. اييه، وبالنسبه لمول الحانوت ولا بالنسبه للانترميديير نو، ما غاديش ندير عليه، هو غنديرها للكونسوماتور فينال. اييه، وهما وقتاش حتى توصل الدور نتاعهم وغندير، داكوغ. او لا هو اصلا راه كيستافد من البوبليسيتي نتاعي بطريقه اخرى. اشنو هي؟ فوالا، الوغ هو الا خلص لي اسبيس اي سور بلاس كنقص لي لو بري. هو الا اشتي اون غروند كونتيتي جو فير اون روميز، داكوغ. هو سيل فا اشتي فواحد الوقيته كندير ليه انايا واحد لوفر سبيسيال، داك الانترميديير. اوكي، دونك ديجا جي في كوا، جي في معاه اون بوبليسيتي، جي في معاه واحد كيما تيقولوا الواجب. اوكي، الوغ دونك قلنا في الاول انترميديير، ماتنو كونسوماتور فينال. فهاد الكونسوماتور فينال هذا سو سون او كور دو سيبل. لو كور دو سيبل سي ليسونسيال، سي لو كليون بوتونسيال، الكليون اللي هو ممكن انه يشري البرودوي نتاعي بطبيعه الحال. عندنا سيبل انتيريور، سيبل انتيريور ا لونتربريز. سيبل انتيريور ا لونتربريز غالبا كنقصدوا بهم شكون هما؟ كنقصدوا بهم مثلا لي فورنيسور، لي فورنيسور نتاعنا اللي كيتقداو من عندنا او اللي كنتقداو حنا من عندهم، اللي كنتقداو حنا من عندهم، اللي كيجيبوا لنا لا ماتيير بروميير، داكوغ. كنديروا لهم ان بوبليسيتي ولا كنديروا لهم شي حاجه. الهدف منا شنو هو؟ هو فورس دو فونت، باش نزيدوا في القوه نتاع المبيعات نتاعنا، او لا لي كولابوراتور او لا ميم دي زاكسيونير المساهمين معنا باش يزيدوا يساهموا باش انهم يربحوا اي انسي دو سويت، داكوغ. دونك هادو شنو قلنا هادو عندنا؟ دونك سو سون لي سيبل. شفنا لي 3 اوبجيكتيف، داكوغ. اي ماتنو عندنا لي 3 سيبل نتاع الكومونيكاسيون كوميرسيال. دونك لا ديرنيير بارتي اللي بقات لينا في هاد لا بارتي هادي هنايا، دونك شنو هما لي مويان دو كومونيكاسيون. Les moyens de communication, d'accord? On va déterminer les moyens de communication. شنو هما الوسائل اللي كنستعملوا حنا في لا كومونيكاسيون، داكوغ. دونك عندنا مجموعه نتاع الوسائل. اوكي، دونك اشنو هما الوسائل هادو؟ الوغ شنو هي المويان دو كومونيكاسيون؟ تو دابور غنشرحوا شنو، نعطيو ديفينيسيون دو المويان دو كومونيكاسيون. دونك المويان دو كومونيكاسيون est un outil des supports sélectionnés pour transmettre ou un ou plusieurs messages. Donc, moyen de communication est un outil des supports sélectionnés pour transmettre un ou plusieurs SMS à la cible. La cible, bien sûr, soit client final, cible intermédiaire, ou la cible intérieure de l'entreprise. D'accord? Donc, أي moyen qu'on s'amène. باش نعطيو un ou plusieurs messages. Peu n'importe le message. D'accord? اشنو هما هاد لي مويان؟ شنو هاد الوسائل تاع التواصل ولا وسائل ديال الاشاره اللي كنستعملوا؟ الا شفتوا عندنا بوبليسيتي بروموسيون انسي دو سويت. دونك اول حاجه اون بو فير بوبليسيتي اللي هي ميديا. بوبليسيتي اللي هي ميديا، اشهار عن طريق الميديا. شكون هي الميديا؟ ميديا كنقصدوا بها بيان سور، كنقصدوا نكتبوها كاع عندنا هنايا، كنقصدوا بها تي في، كنقصدوا بها عندنا راديو، كنقصدوا بها مثلا نت انترنت اي بيان سور اوتر شوز، داكوغ. كتسمى اللي هي بوبليسيتي ميديا، داكوغ، اللي اما كتكون صوت او لا كتكون صوره او لا كتكون صوت وصوره. عندنا بوبليسيتي ريداكسيونيل. La publicité rédactionnelle, j'aime la rédaction, rédiger, écrire, d'accord? بحالاش مثلا dans les journaux, dans les magazines, d'accord? Dans les revues et ainsi de suite. Ah, d'accord, ok. نزيدو حاجة أخرى. Dans les flyers,
dans les dépliants et ainsi de suite. Donc je كتسمى عندنا هذه كتسمى rédactionnel. D'accord. وحنا غنديروا هذا rédactionnel بزاف وبزاف surtout au niveau نتاع الفلاير au niveau نتاع les dépliants. يعني كنكتبوا quelque chose. On va écrire quelque chose. D'accord. كتكون عندنا la publicité directe. إما كنسميوها publicité directe. D'accord. أو لا كتسمى عندنا marketing direct. Publicité directe او لا ماركتينغ ديريكت. دونك شنو هي بوبليسيتي ديريكت؟ انت كتمشي لعند واحد المحل داكور كتدخل ديريكتومون عنده السلام عليكم وعليكم السلام جو فو سا كيعطيك هو جوج ثلاثه اربعه تاع لي برودوي و كومونس كيبين لك المزايا دو شاك برودوي داكور كيبين لك المزايا دو شاك برودوي او لا المزايا دو شاك اوفر او لا لي زافونتاج نتاع شاك سيرفيس يعني سور بلاص ديريكتومون ما كنديروش باغ تيليفزيون ولا باغ لي مويان لي زوتر مويان نو بوبليسيتي ديريكت يعني به فيه. D'accord. كتسمى publicité directe ولا sur place. عندنا promotion des ventes. Promotion des ventes. Promotion. حنا شفنا عندنا هنايا لي زوفر بروموسيونيل عندنا لي ديفيرون تيب دو بروموسيون. حنا شفنا غابي ريستورون روميز اسكومت اي انسي دو سويت. داكور. دونك كيدخلوا هادو في اش كيدخلوا au niveau تاع دي بروموسيون. Publicité promotionnelle. D'accord. ولا promotion des ventes. عندنا relation publique. relation publique. Donc اش كنقصدوا بهاد relation publique كنقصدوا بها علاقات اللي هي عامه. داكوغ علاقات اللي هي عامه مثلا عندنا في واحد الكونفيرونس دو بريس او اوكي مثلا عندنا في راس العام اغلبيه تاع دي برودوي سورتو تاع دي تليفون ولا تاع دي فواتور شنو تيديروا لينا كيديروا لنا واحد اللونسمون تاع ان برودوي. اللونسمون تاع ان برودوي لما كيعيطوا عند خبراء كيعيطوا عند النجوم كيعيطوا عند اشخاص عند دي سيليبريتي داكور عند سياسيين وكيجيو وكيلونسيو داك البرودوي وكيجيو الناس الصحافه كيصوروا داك الشخصيات حنا درنا عيطنا عليهم باش غادي يجيو وعطيناهم عشيوه عطيناهم حفله كلاو وشربسطوا ونشطوا مع راساتهم مي او ميم طون شنو كيوقع لنا هادوك الميديا هادوك التلفازات دوك القنوات اللي كيجيو كيصوروا هذاك الحدث كيصوروا دوك الناس تما ما يمكنش ايفون باسي بلا ما يصوروا البرودوي نتاعنا ولا السيرفيس نتاعنا ولا شنو كنبيعوا ولا شنو كنشريو. دونك كتسمى عندنا سي غولاسيون بوبليك. شنو درنا هنايا؟ عيطنا الاشخاص هما بالوجود نتاعهم جابوا لنا الصحافه ودرنا واحد البوبليسيتي كيفاش دايره سي غراتوي اعلاميا سي غراتوي مي حضوري الاشخاص اما خلصناهم ولا غديناهم ولا عشيناهم ولا عطيناهم واحد لافونتاج كيلكم عطيناهم واحد لافونتاج اللي هو كيلكم. كيبقى عندنا او نيفو نتاع ليفينمون دونك اش كنقصدوا بليفينمون؟ ليفينمون يعني التظاهرات بحالاش مثلا اجي تقول لي استاذ بحالاش هاد لي زيفينمون غنقول لك اودي راه غير il suffit انك درتي لي واحد المعرض درتي لي واحد المؤتمر درتي لي واحد ليكسبوزي درتي لي واحد لو صالون درتي لي واحد المهرجان درتي لي كيكو شوز دونك الحضوريه نتاعك تما كي نتايا اولا كنتي ان سبونسور من السبونسورين داكور راه بحد ذاته راه سي بوبليسيتي والسبونسورين حنا غادي نشوفوا مانتونو. عندنا ماركتينغ ديريكت. ماركتينغ ديريكت سي لا ميم شوز كوم جي دي راه بحال لا بوبليسيتي اللي هي ديريكت داكور كتكون فاس مع لو كليون اي فوا كيحضر لو كليون كنبداو داكور. غتقول لي استاذ اشنو هما هاد لي برودوي هادو ولا شنو هما لي سيرفيس اللي ممكن حنا نديروهم ديريكت سورتو في لي سيرفيس اللي ما يمكنش اننا نصوروا داك السيرفيس كنصوروا غير المحتوى فاش غنبيعوا السيرفيس داكور. مي اي فوا كتوقف عند الشخص مثلا في لا ريسبسيون في لاجونس دو فواياج في البيتري في بو نامبورت البلاصه اللي كدير فيها السيرفيس في لا بنك او ميم تاع لا بنك كنبيعوا لي سيرفيس دونك هنا شنو كيدير لنا داك لو كليون داك لو فونتور كيعطيك كيشرح لك كيعطيك لي زوفر بروموسيونيل اللي ما كاينينش اصلا في لا بوبليسيتي في شي قناه ولا في لي مويان اللي شفنا هنايا بجوج سوا ميديا سوا ريداكسيونيل ما كانوش بوبليسيتي مي هو عارف. الوغ انت بحال كتجي تو فا اشتي تيقول لك بان راه كاين عندك اون بوبليسيتي باش كتحس نتايا تو كونطون فرحان كتمشي تعاودها لواحد اخر داك الاخر كيعاودها لواحد اخر داك الاخر كيعاودها لواحد اخر. شنو درنا هنايا؟ درنا اون بوبليسيتي مي اسكو هاد لا بوبليسيتي هادي اي بيونت كيما شفنا لنا في لا ديفينيسيون في الاولى نتاعها اللي جو شيرش فها هي اسكو هاد لا بوبليسيتي ديريكت ولا ماركتينغ ديريكت اسكو il se base على كيك شوز كي بيون نو il suffit اننا كنانفورميو لي بيرسون تاعنا
كنقريو لي بيرسون تاعنا البيرسونيل تاعنا اللي غايبيع تنقول ليه بون فوالا الوغ اون فوا كيجي البيبليسيتي ديريكت ولا الماركتينغ ديريكت عاد كيدير هو يعني كيبيع وكيعلم الكليون بان كاينه اون بيبليسيتي بطبيعه الحال. بقى لينا سبونسورين اي الميسينا سبونسورين اي الميسينا. الوغ هادو بجوج بحال داكوغ وراه كان قال لهم جو بونس لا ديرنيير فوا بحال هكا جبنا هذا الموضوع هذا قالوا مسعود جو بونس مسعود هو اللي قال لك سبونسورين. دونك سي كوا سبونسورين هي كتكون عندنا واحد ليفيرمون داكوغ وكيدخل واحد المستشهر داكوغ مستشهر كيدير الاشهار داكوغ الوغ كيدعمنا بالفلوس وميم طون حنا باش نديروا العلامه التجاريه نتاعو في الورق نتاعنا في البيبليسيتي نتاعنا في التلفازه ولا في الراديو ولا برعايه داك برعايه هي سبونسورين. دونك هو كيعطينا فلوس باش نديرو مي كيس كيل غاني سي اون بيبليسيتي كيعطينا واحد المبلغ دابا باش غيدير هو بيبليسيتي في التلفازه تقدر تقام عليه بواحد 20-30 مليون ولكن بحال كيجي عندنا تنقول له اسمع انا غنعطيكم سبونسور نعطيكم واحد 10 مليون مي ا كونديسيون انني نكون الراعي الرسمي في اي اشهار درتو غديروا سميتي السلام عليكم المهرجان الفلاني برعايه حنا كنديروا البيبليسيتي عند المهرجان او ميم طون كندخلوا السميه تاع داك لو سبونسور داك هو كيعطينا شنو كيعطينا اما كيعطينا دي مويان فينونسيي اوكي اما il va financer داكوغ فينونسي يعني شنو غيعطينا الفلوس داكوغ اولا غيعطينا لوجيستيك ماتيريال اولا غيعطينا دي ريسورس هيومان ريسورس اللي هي هيومان. دونك شنو نقصدوا بلي ريسورس هيومان كنقصدوا بها داكوغ يعني اشخاص اللي كيفون ترافايي افيك نو. واش حنا اللي غنخلصوهم نو شنو غيخلصوهم الشركه اللي عطات لينا سبونسوري نتاعنا داكوغ. اي بيان سور لوجيستيك كنقصدوا بها الترونسبور كنقصدوا بها لي طاب كنقصدوا بها لي شاس كنقصدوا بها اي حاجه لوجيستيك اللي ممكن نتوما تعتمدوا عليها اوكي. دونك هذا سي لو سبونسورين اوكي. نديروا بوين باش نبين بدلنا عندنا الميسينا. هذا الميسينا هذا qu'est-ce qu'il nous donne? Il nous donne rien mais il nous donne juste des idées des idées او لا un savoir faire كيعطينا un savoir faire واحد الحرفه حنا ما كناش عارفينها كيعطيوها لينا كيفاش داكوغ. حنا اسيدي بغينا نضموا واحد المهرجان بغينا نضموا اون فو اورغانيزي كيلكو شوز هاد لا شوز كون فو اورغانيزي حنا اشخاص على قد حالنا ما كنعرفوش داكوغ. كيس كون فا فير كنمشيو عند واحد الاشخاص كيفهموا تنقول معافاكم عاونونا حنا بغينا نبدا باش نعاونكم بالفلوس لا غير وريونا الطريقه كيفاش غنديروا بحال هكا ونديروا اتفاقيه مع بعضياتنا ونديروا هذه ويكون تبادل وهذه داكوغ واخا سيدي. دونك شنو مطلوب منا حنا بغينا نضموا واش ممكن تعاونونا لي زيدي باش غنبداو كيفاش درتو نتوما كيفاش نظمتو كيفاش الحاله باش بديتو باش ساليتو شنو هما لي زيتاب شنو كيجي كيوقف حداك كيقول لك بون فوالا كيفاش داكوغ. المقابل داكوغ. الوغ حنا ننظم هذه بشراكه مع اون بورتناريا افيك فلول قلنا سبونسورين برعايه يعني الرعايه فيها الفلوس فيها اللوجيستيك فيها الماتيريال يعني فيها شي حاجه اللي هي ماديه. باغ كونطخ الميسينا بشراكه مع يعني الشراكه يعني كتبازا غير على يعني كنعطيوك افكار ولا كنعطيوك واحد الحرفه بيان سور كنعاونوك بها بيان سور. دونك اخر حاجه سي دي بوش اوغاي بوش اوغاي. شنو هي بوش اوغاي؟ وهي احسن كومونيكاسيون اللي كتقام على لونتربريز فابور وما كتكلفناش. شنو هي بوش اوغاي؟ هي سي تو سامبلومون ان كليون il va acheter un produit من عندنا و il va être satisfait من عندنا وهو il va aller parler de notre produit ou de notre service لعند des autres. Il va parler de notre service ou de notre produit لعند les autres لعند الآخرون. شحال كلفنا؟ 0 درهم. شنو ربحنا منه؟ إلا جاو داك الكليون اللي عاود ليهم وخيرت ما جاو شيء على الأقل حنا ما خسرنا والو ما ربحنا والو. جاو حنا ربحنا ما جاوش حنا ما خسرنا والو بطبيعة الحال. دونك هادو مادموزيل مسيو كيتسموا لينا لي مويان دو كومونيكاسيون. وي مادموزيل كاين شي اكسبليكاسيون نشرحها لكم monsieur? Il y a quelque chose qui n'est pas clair? Oui, il y a des questions? Non, monsieur. Alors, soit Anna, j'entends pas bien, ou là, tout le monde, vous parlez pas plus fort.
دونك الا كان شي سؤال الله يرضيك عليكم سولوا ما حدنا مازالين ما كاين. Non, monsieur, il n'y a pas de question. Merci beaucoup mademoiselle. Donc je vais arrêter l'enregistrement. Donc ما كاينش